احنا وصلنا لمرحله ان انت ممكن تبقى عندك براند اكل واصلا ما عندكش مطعم. انا هدير شلبي، المدير التنفيذي لطلبات في مصر. رجعنا لكم وحلقة جديدة مع انت اللي مظبطنا. انت تعرف تغنيها معايا؟ انت اللي معايا بس بقول لك ايه اللي مظبطنا. احنا هنغلي بعد الحلقة. ايه يا باشا قبل ما نقدم مين معانا اصلا؟ لا خلاص احنا هنغلي عامة. اظن من حقنا. معانا النهاردة المدير التنفيذي لطلبات. اظن انتوا طلبات حفظناها لكم صم. جت بقى النهاردة نورت. ازيك؟ اهلا وسهلا. عامله ايه؟ بدأ اول حاجه بتغني كده. ميرسي. هو انا كان عايز طبله. انا همشي خلاص. بس الطبله نسيتها بره. انت اللي مظبطنا. عادي احنا بندي كل واحد حقه. اغنيه عجباني. طبعا هتعكش لي مظبطنا. ايه الاخبار؟ الحمد لله. عامله ايه؟ كله جميل. الصحه تمام؟ 100 بنحاول. لو في حاجه قول لنا على طول. في ثانية هنوقف. في حاجات اهم. لا زي الفل. مش لا ما حدش واخد باله اصلا. طبعا مستحيل. انا ما خدتش بالي بقالي ساعة مش واخد بالي. انتوا هتفضحوني. لا احنا ما قلناش حاجه. كل بقى المشاهد وذكائه. هنسيبكم يا جماعه نبقى نسالها في السؤال. ده هيبقى سؤال الحلقة. السؤال بتاع الجمهور في الاخر هيبقى غالبا او احنا كنا بنتكلم على ايه في اول الحلقه. تبقى صايعه. انا عجباني. يلا. احنا بقى جبناكي علشان انتي طبعا خبرة في العالم التوصيل والدليفري في مصر، واحنا بقالنا فترة بنجيب ناس. كل الناس اللي بتعمل حاجات في مصر ليها اندستري كبيرة فعلا يا اما بتعين ناس كتير قوي جوه البلد، غيرت في شكل اصلا بيزنسز في البلد. فاول حاجة احنا كنا بره كنا قاعدين بنتكلم، قعدت تقولي لي على كمية السبورت اللي انتوا بتعملوه للمنتجات المحلية. فقعدت تقولي لي كام رقم كده شدوني، وانا متاكد ان الارقام دي هتشد الناس. وكريم ما بتشدش بسهوله. طب دي حاجه. لا انا تقيل قوي على فكره. ماشي يا عم تقيل. ماشي. بص I think ممكن حاجه من الحاجات اللي تبقى لذيذه للناس انها تعرفها ان احنا في مجال الاونلاين ديليفري عامه حوالي 90% من البراندز او من المطاعم اللي بنتعامل معاها هي مطاعم محليه. 70% منهم SMEs يعني شركات صغيره او متوسطه. لان زمان عارف واحنا صغيرين هو احنا ما كناش حافظين غير كام رقم تليفون بنكلمهم. انا اصلا كنت عايز اقول لك هو 90% دي بسبب الحوار ده. لا ده من زمان. ده بقاله كتير. بس 90% ده حجم عدد المحلات ولا حجم الطلبات؟ لا ده عدد المحلات. اوكي. حجم الطلبات ممكن ما يبقاش بعيد قوي من كده فعلا. بس انا عايز اشرح لك ليه ده حصل، ليه ده ما كانش زمان من 10-15 سنه وليه ده الحال دلوقتي. فزي ما بقول لك واحنا صغيرين كنا حافظين الارقام، فانت قاعد في البيت عايز تاكل هتعمل ايه؟ تفتكر واحد من ال4-5 ارقام اللي انت حافظهم وتكلمه. لو فكرت تاكل مكسيكي مثلا مش هتعرف تعمل ايه. عايز تاكل هندي مثلا ما فيش حاجه تيجي في بالك، ولو جت في بالك مش شرط ان انت تعرف رقم تليفونه كام. ولو جبت كنت بتكلمي الدليل، بتكلم الدليل لو انت عارف اسمه. لو انت عارف اسم المطعم طبعا ممكن تعمل كده. او تصاحبي الست اللي ترد عليكي تقول والله نفسي في مكسيكي اعمل ايه. والمنيو ايه بقى؟ احكي لي كل لسته المنيو اللي عندك الله يخليكي. فالنهارده لا انت ممكن تخش بس عشان انسبيريشن، عشان انت بس تعرف ايه المطاعم اللي حواليك. تخش على ابلكيشن زي طلبات تشوف كل اللي حواليك، نفسك تاكل هندي مكسيكي مصري كويتي، تشوف المنيوز. فده شجع ان احنا نعرف نكبر اكتر المطاعم المحليه. ان انا النهارده مش محتاج ان انا زي زمان اصرف اعمل اعلان على التلفزيون عشان ابان او بيلبورد في الشارع. انا ممكن بس اعرف اوصل ل8 مليون واحد مثلا اللي على طلبات ان انا اعمل اعلان على طلبات، اللي هو ارخص بكتير قوي من ان انا اعمل حاجات على التلفزيون وهكذا. وفي نفس الوقت واصل لشخص فعلا عايز ياكل. احنا وصلنا لمرحله ان انت ممكن تبقى عندك براند اكل واصلا ما عندكش مطعم. ده الكلاود كيتشن. ده كلاود كيتشن اللي هو بيبقى عنده مطبخ وبيعملوا فيه الشيف وكده بيطبخه وبعدين يخلي الطيار يروح. الله ينور عليك. انت ممكن تلاقي مثلا مطعم سوشي عندنا، انت بتخش تطلب منه، انت شايف اسمه، شايف البراند بتاعه، شايف الريتنجز بتاعت الناس وطلب منه كم مره. المطعم ده مش موجود ومش هتلاقيه اصلا تدور عليه في الشارع ما تلاقيهوش. فاهم قصدي ايه؟ فالتكنولوجي بتاعت الدليفري الاونلاين دي سهلت كتير قوي سهوله ان المطاعم المحليه تعرف انها تخش
الاندستري دي. البودكاست ده برعاية طلبات. لو لسه ما نزلتش طلبات، نزل الابليكيشن واستخدم الكود podcasters X5 وليك خصم 100 جنيه على أول 5 اوردرات لمدة أسبوع. بس بتلاقوا مشاكل ان مثلا ان مطاعم كتير قوي عماله بتخش، ازاي بتاخدوا كل المطاعم؟ يعني دلوقتي النهارده اي مطعم ممكن يخش يخش على طلبات، تمام يعني؟ مش بس طلبات، انا بتكلم عامه. لا طبعا ما فيش حاجه اسمها اي مطعم، ولكن لازم نروح نزور المطعم، نشوف عامل ازاي، كواليتي الاكل عامل ازاي، نصور الاكل، ناخد الديسكريبشن بتاعه. بس عاده اصعب حاجه هي ان انت تعدي معانا اول اسبوعين 3، لان اول اسبوعين 3 بنبدا نشوف بقى طب انت الدليفري بتاعك عامل ايه، الخدمه اللي بتقدمها، لو في اي شكاوي من الاكل بتاعك، الريتنج بتاعك عامل ازاي. فبنركز معاك قوي بالذات اول 4 أسابيع. لو عديت اول 4 أسابيع بتكمل، وطبعا دايما كده كده تحت المراقبه يعني. لو ما كملتش بنقوم قافلين المطعم ونحط له حاجات معينه محتاج يعملها عشان يحسن من نفسه. قافلين مطعم ان هو المطعم ما حدش يقدر يطلبه على طلقه. لا ما اقدرش اقفله في الحقيقه، مش للدرجه دي. لا مش هنشمعه يعني. الناس هيبقوا مش فاهمين حاجه في المجال اللي احنا بنتكلم فيه. لا. وخلي بالك ساعات برضو هنا بقى التكنولوجيا بتلعب دور لذيذ قوي، ان ممكن انت مثلا تبقى بتقدم اكل حلو قوي بس مش ملاحق على الطلبات اللي جايه لك، فابدا اخلي اوكي اوصلك توصل لمسافه اقصر شويه لحد ما تظبط الاوبريشنز بتاعتك والاكسبيرينس بتاعتك اتحسنت. ابدا اخليك اوكي بدل ما هتوصل مثلا 2 كيلو توصل 3 كيلو، توصل 4 كيلو. فالتكنولوجيا برضو بتلعب معانا دور لذيذ قوي. او مثلا مطعم بيوصل حلو قوي طول اليوم بس بيجي كل يوم الساعه 2 ل 3 عليه ضغط مش لاحق، نقوم بنعمله حاجه اسمها بيزي، نقفل المطعم مثلا لمده تلت ساعه لحد ما يبدا يخلص الاوردرات اللي عنده، نقوم فاتحينه تاني. ايه ده؟ انتوا اللي بتقفلوا لما تعملوا محل بيزي مش هم؟ انت هتزعل مني لما اقول لك كده ولا؟ مش انا اللي هزعل، في 100 مليون واحد عايز. بص في الحقيقه احنا عندنا الاختيار يعني ممكن المطعم لوحده يحس انه مش ملاحق فيحط نفسه على بيزي، وممكن العكس. انا مجرد ما بلاقي ان في مثلا كذا طيار قاعد في المكان والمطعم مش ملاحق في وقت انتظار طويل، ممكن ان انا كطلبات احطه على بيزي. ولكن المطعم من حقه ان هو يفتح نفسه برضه، يعني انا بحطه مثلا فتره معينه، من حقه ان هو يرجع يفتح نفسه بعد 5 دقايق لو عايز. فهي ميكس ما بين الاثنين عشان نحافظ على الكواليتي بتاعت السيرفيس اللي بنقدمها للعميل. لان انت عندك 10,000 مطعم، فمش لازم تطلب من المطعم اللي انا حاسه دلوقتي مش هيعرف يوصل لك في ميعاده. طب انا عندي سؤال على الارقام اللي انت عماله تقوليها دي. انت قلتي في 8 مليون واحد كاستمر، صح؟ ده على طلبات. ده على طلبات. ده معناه انه ممكن يبقى، يعني مش لازم تديني رقم دقيق، بس ممكن يبقى في كام واحد في مصر مثلا على الحاجات دي؟ مش عارفه الرقم ده فمش عايزه اقوله لك يعني، بس مثلا عندي رقم ده من 2-3 فمش رقم حديث قوي. اوكي. بس عدد الدليفري في مصر او عدد الدليفريز اللي بتحصل في مصر توصيل يوميا يعني كانوا حوالي 1 مليون دليفريز في اليوم من حوالي 3 سنين. فزمان الرقم ده وصل، دلوقتي طبعا بقى اكتر من كده. ده اكل ولا كله؟ ده اكل بس. 1 مليون دليفري في اليوم. ده مش في طلبات، ده الماركت. لا وايه المتوسط بتاع الشخص في اليوم؟ هي وجبه واحده تقريبا؟ مش عارفه بقى المتوسط في المليون، بس لا ما توقعش ان الافريج يكون 1 في اليوم. هتلاقي المتوسط اقل من كده، مش كل الناس بتطلب كل يوم. لا ما انا فاهم، بس قصدي اليوم اللي فيه 1 مليون ده ممكن مش كتير منه هيبقى في واحد طالب مثلا هيبقى 1 بوينت حاجه يعني. ايوه اوكي. فده معناه ان الرقم كبير جدا. بس 8 مليون ده مش حاسه انه رقم قليل بالنسبه لمصر بقى؟ هو قليل، صح؟ هو قليل. اقل من 10%. هو ده يوريك قد ايه البوتنشال لسه كبير قوي، لسه في فرصه. يعني انا طبعا بحس ان الناس اللي حواليا كلها بتستخدم اونلاين ديليفري، بس احنا مش ريبريزنتيشن للمجتمع. لسه في سيجمنتس كتيره قوي انتابت او لسه ما بداوش يعملوا. الناس تقول لك لحد دلوقتي انا لسه انا ما اصلا ما بطلبش، انا بطبخ في البيت. فالناس دي بدانا نقول لهم طب بلاش، مش لازم تطلب اكل، ممكن تطلب سوبر ماركت، طب ممكن تطلب الجزار او الفكهاني. طب والتغطيه ما بتاثرش على ده؟ اللي هي اللي انتوا بتسموها زونز. دي قصه كبيره. يعني انا قصدي ممكن يبقى اصلا في فرصه ان 20 مليون عايزين يخشوا، بس هو اكشلي ما عندهمش مش في الزون اللي بتوصل مثلا. ده ال$1 مليون كويستشن عندنا، او ده السؤال بتاع المليون جنيه بتاع اوصل مطاعم اكتر ولا اوصل كواليتي احسن. بمعنى ان اوصل لك كل مطاعم البرجر اللي في مصر، ولا اوصل لك بس مطاعم البرجر اللي هتوصل لك في خلال
20 دقيقه ل 30 دقيقه فيوصل لك البرجر سخن. فده بيبقى المسافه ما بين مثلا انا بدي مثال المطعم وبيت الشخص اللي طلب بالظبط. فبنحاول دايما ان احنا نوبتمايز القصه دي. يعني ايه؟ يعني مثلا لو انت عايش في الشروق مثلا او في 6 اكتوبر ممكن تلاقي المسافات كبيره قوي، فانا بضطر اوصل مسافات اوسع عشان اقدر اوصل، لان خلاص مفيش مطعم قريب من الناس اللي عايشه مثلا لمده كيلو او 2 كيلو. بس لو رحت الزمالك هو في مطعم جنب كل بيت وتحت كل بيت، فبقلل المسافه. فتلاقي ان انت لو عايش في منطقه كوندنس زي مهندسين زي الزمالك بيوصل لك اختيارات مطاعم اكتر بكتير وفي اسرع وقت بكتير. لا بس صح جدا. احنا قبل كده مره طلبنا، كنا في الزمالك نصور، جه في تلت ساعه او اقل من تلت ساعه، بقينا نبص لبعض اللي هو ايه ده، احنا ما بيحصلش معانا كده خالص، فاهم؟ بس لو انت مثلا في التجمع زي هنا انت تلاقي لا انا مش في التجمع، انا انت بره التجمع. بره التجمع انا بعد التجمع فممكن تلاقي ان اقرب مطعم ليك اصلا موجود سواقه ربع ساعه تلت ساعه بالزبط. فمش هقدر اعمل معاك نفس الحاجه. ففي الحاله دي بحاول ان انا ابريورتايز ان انا اديك اوبشنز اكتر. اوكي. وده اللي بيخلي مصر عامه بلد معقده شويه في مانجينج بزنس زي الاونلاين ديليفري، لان كل زون ليها الطبيعه المختلفه بتاعتها. انا هموت واعرف انتوا بتديروا او بتمانجوا الطيارين ازاي. ده بقى يعني حاجه كل مصر كلنا عايزين نعرفها الصراحه. يعني هم بتوعكم ولا دول اوت سورس ولا فاهم قصدي، ولا دول بتوع مش عارف؟ صح. بص دي حاجه من الحاجات طبعا اللي فيها علم كتير قوي وتكنولوجيا كتير قوي. وانا شخصيا شغاله في المجال بتاع الطيارين ده بقالي اكتر من 10 سنين دلوقتي قبل الطلبات كمان. السواقين ليجلي هم بنجيبهم من خلال مكاتب، لان المكاتب دي بتساعدنا قوي ان احنا نعرف نوصل للطيارين في كل حته في مصر. احنا نفسنا لوحدنا كده كطلبات ممكن ما نعرفش. يعني في مكاتب بيقدموا عليها الطيارين وانتوا بتتعاقدوا مع المكتب. بالظبط كده. فكل هم اللي بيعملوا، هم اللي بيفلتروا؟ لا، هم اللي بيعملوا التعيينات، هم اللي بيجيبوا لكم في الاخر بيعملوا اول خطوه من الفلتره دي ومن التعيينات. بس كل واحد بيخش طلبات كطيار لازم يعدي على طلبات ويتعمل له زي امتحان وفلتريشن وفيش وتشبيه ونتاكد ان هو مش عليه اي حاجه. ففي يعني رغم ان هم اوفيشلي بيجوا من خلال المكاتب، ولكن احنا بنتعامل معاهم دايركتلي في كل حاجه. تمام. يعني الكوميونيكيشن بتاعنا معاهم على طول دايركتلي، الحساب بتاعنا معاهم على طول دايركتلي وهكذا. اوكي. فده طريق. في طرق تانية؟ لا ده الطريق الاساسي. يعني ما فيش حد ممكن يجي كده مع نفسه فجأة يقدم في طلبات؟ حاليا لا. طب وايه اللي يخلي ممكن في يوم من الايام، بس حاليا لا. ايه اللي يخلي طيار عايز يشتغل معاكوا انتوا شخصيا عن حتت تانية؟ والله لان انا شايف اصلا الشوارع بقت برتقالي. ده حاجه تساعدني ان انت حاسس كده. ايوه هو بجد. وفي نفس الوقت في ابلكيشنز تانية حتى لو ما بتعملش وجبات ممكن تبقى سوبر ماركت حاجات تانية. فدايما بشوف ان طلبات كتيره قوي. ايه اللي يخلي الطيار يجي لكم ما يروحش لغيركم؟ هو ده السؤال اللي بنساله نفسنا كل يوم على فكره. ازاي نخلي الطيار مبسوط في طلبات؟ لان الحمد لله الشركه بتكبر، بنكبر مثلا 50% كل سنه تقريبا الحمد لله، وعلى سكيل كبير. فدايما محتاجين طيارين اكتر. عايز اقول لك ان احنا لدرجه بنجيب طيارين من محافظات تانية ساعات عشان يجوا يساعدونا في البيزنس نقعد في مصر. فمن اول طبعا الفلوس اللي الطيار بيعملها لازم تكون مرضيه. احنا كل 3 شهور بنبص ايه الايرنينجز او ايه الفلوس اللي الطيار محتاج يعملها عشان يعرف ان هو يعيش حياه كويسه. كل 3 شهور لو لقينا ان ده الرقم ده قل او ان المعيشه زادت عليه، بنحسب بقى فيها الزيت والبنزين وسعر الموتوسيكل وكل حاجه. لو لقينا ان احنا قلينا عن الرقم اللي هو لازم يعمله بنعلي على طول فلوس الطيار. اوكي. ما ننتظرش. ودي اللي هي بتبقى في الفاتوره اللي هي الدليفري؟ ايا كان العميل بيدفع ايه، المهم ان انا اطمن ان الطيار ده بيعمل فلوس كفايه. تاني حاجه ان الطيار بيشتغل في زونز محدده. يعني لو هو شغال في الشيخ زايد هو شغال في الشيخ زايد، فبيبدا يحفظ المنطقه ويبدا يحفظ الاماكن والمطاعم ومداخلها ومخارجها، فيبقى اسهل له بعد كده ان هو يشتغل مبقاش عنده اي مشكله. بس فده يعني حاجتين بالتالي من الحاجات المهمه، غير طبعا عاملين لهم انشورنس على الحوادث وعلى الحياه. فلو بعد الشر حد حصل له حادثه وهو بيعمل اوردر فهو متامن عليه. برافو. يعني هو المكتب ده عباره ان هو بيجيب لك الناس وانت الناس دي خلاص بقى انت بتاخديها، دي بيبقوا وبيساعدونا طبعا لو في مشكله حصلت، لو حد مثلا عنده مشكله في الابلكيشن بتاعه طبعا المكاتب بتساعدنا جدا يعني في الحاجات دي. طب هو عدد الطيارين، يعني انا متخيل كده وما اعتقدش ان الرقم ده هيبقى عندك، بس عدد الطيارين في مصر بعد ما كان في محلات كل محل بيعمل دليفري لوحده، هل ده اثر على كميه الطيارين
ان هم زادوا بعد ما بقى الموضوع اكتر رايح ناحيه ان في مثلا طلبات او في كام حد بيبقوا متاجر الكترونيه ناس بتطلب منها على طول؟ هل ده قلل الفرص ولا زودها؟ هذا سؤال لذيذ قوي وما عنديش الرقم بالظبط، بس انا ممكن اقول لك تخيلي عامل ازاي. انا متخيله ان عدد الطيارين زاد اكتر بكتير، وهقول لك ليه. وجود الاونلاين ديليفري او ناس زي طلبات بيساعد ان انت تبقى افيشنت قوي، بمعنى ان انا زمان كان كل مطعم عنده الطيارين بتوعه، تمام. فهو بيبعت الراجل يوصل الساندوتش مكان وبيرجع فاضي. ماشي. النهارده انا ما عنديش كده، انا بوصل من المطعم عند العميل وممكن يجي لي اوردر تاني من مطعم جنب بيت العميل وهكذا. فبقى الطيار بدل ما بيعمل مثلا في اليوم 10 اوردرات ممكن يعمل في اليوم 15 16 اوردر مثلا في مناطق معينه. فالطيار بقى افيشنت اكتر، فلما بقى افيشنت معناها ان الاوردر بقى بيوصل اسرع للعميل. فالعميل بدل ما زمان لو تفتكر على التليفون كان بيتقال لك ايه 60 دقيقه، النهارده الاوردر ما بيجيلكش في 60 دقيقه، حسب طبعا بيجيلك في نص ساعه، بيجيلك في 35 دقيقه. فبقى الناس بتحب الاونلاين، بتحب الدليفري عامه اكتر، فمعنى انها بتحب اكتر انها بتطلب اكتر. وبتطلب اكتر دي بقى كمان غير الاكل، بقى فيه جروسريز، بقى فيه الصيدليات وهكذا. فبالعكس ده احنا اكتر من اي وقت فات محتاجين طيارين في الشارع. لا انا بيتهيألي كمان كاندستري يعني مش ايوه مفهوم. بيتهيألي ان احنا ثقافتنا اصلا في مصر ثقافه ديليفري عن اي بلد تانية. ده طول عمرنا احنا مخيفين من زمان. السوبر ماركت محمد بقال اللبن يا باشا كله. ومفيش كده على فكره بره في العالم، مفيش كده يعني. كل الفود ديليفري ابس بره ده ديسربشن، ده ايه ده يا جماعه؟ يعني ايه بتوصل؟ ده اختراع غريب. وغاليه جدا. البيتزا هي الحاجه الوحيده اللي بتتوصل. مش عارفه ليه. لا فعلا احنا الثقافه بتاعتنا من زمان احنا بس ايه حطيناها في ابلكيشن وتكنولوجي وشيكناها وظبطناها وعملنا لها رولز فظبطت. طب ودلوقتي كل الاف ام بي دلوقتي بقيتوا شايفين من ساعه المقاطعات بقى بيفتح محلات اكتر، حاجات محليه؟ مش عايز اقول بيفتح بالذات يعني، بس اكيد المحلات المطاعم المحليه او البراندز المحليه عامه بقت مركزه اكتر انها تكمبيت في اسعارها، انها يبقى عندها كل البرودكتس او كل ايا كان بقى اكلات مشروبات موجوده كانت عند الانترناشونال براندز وما كانتش موجوده لوكالي، بداوا يطوروا من نفسهم عشان حاسين ان دي فرصه ليهم. وفي طبعا بعض الناس فتحوا، في ناس استغلوا الفرصه دي وفتحوا في الكواليتي عالي جدا ده بصراحه. ده لا يعني في شيفات كتير اخدوا شهادات وجم وابتدوا يعلموا ويدربوا اكاديميات وحاجات. صح. بالنسبه جوه الربحيه اصلا بقى بتاعت المطاعم دي، هل الربحيه زادت بعد ما بيخشوا في اماكن زي المتاجر الالكترونيه، زي مثلا طلب او ايا كان في عالم ده كله، عالم الدليفري الاونلاين ده لما زاد، هل ربحيتهم زادت ولا دي حاجه اثرت عليهم؟ اللي احنا بنشوفه من الارقام اللي بنشوفها انها زادت. وهقول لك زادت ازاي. زادت ان انت النهارده لما تيجي تبص على البادجت بتاعت المطعم بتبص عليها ازاي. فلو انت بتسيرف مثلا 20 واحد قاعدين عندك في المطعم او 50 واحد قاعدين في المطعم، انت بتحسب عليه سعر الايجار بتاع المطعم اللي انت دافعه وسعر الناس اللي شغالين جوه. طب النهارده انا جبت لك بيزنس لو ممكن يبقى دبل اللي انت بتعمله في المطعم ده، انت مش دافع عليه حاجه، مش دافع عليه ايجار للمحل. الناس اللي شغاله في المحل تقريبا بتبقى نفس عدد الناس، حتى لو زادت بتزيد بنسبه اقل بكتير من نسبه الجروث او الاوردرز الزياده اللي بتجيلك. فالنهارده في مطاعم يعني believe it or not في مطاعم في مصر طلبات بتمثل 80% من البيزنس بتاعها. فهو مطاعم كبيره ولا مطاعم 80% بيبيع؟ كبيره وصغيره وموجوده في يعني الشارع. نفسي اقول لك اسامي ناس هتتصدم. وموجوده في الشارع. موجودين في الشارع بس انت بتروح هتلاقي مثلا ايه 4-5 ترابيزات هيخش له مثلا 100 عميل مثلا في اليوم، ممكن يكون بيعمل 1000 اوردر مثلا على طلبات في نفس اليوم. لان في براندز معينه هي الدليفري ده الكور بتاعها، هي مش على الاكسبيرينس بتاعت القعده في المطعم، هو مطعم مركز على الدليفري. في الاخر الكوست ستراكشر بتاعه ايه؟ بدفع ايجار، تمام؟ الايجار ده عاده كان بيدخل لي 100 اوردر في اليوم، النهارده انا بنفس الايجار ده ممكن اعمل 1000 اوردر. طب وليه لسه في مطاعم عندها الدليفري بتاعها موتوسيكلاتها بالبوكس مكتوب عليه بتاع وبيبقى في نفس الوقت عنده طلبات، يعني تقدري تطلبيه من طلبات وتقدري تطلبيه من عنده. يعني ايه الفكره لو كده
بالنسبه للمطعم ممكن يبقى متظبط اكتر مع ابلكيشن، ولا بالنسبه له الكوست ده مش عالي ان هو يبقى عنده ناس شغاله له هو لوحده؟ بص، في ناس دايما برضو بتبقى مدرسه ايه، ادايفرسيفاي البورتفوليو بتاعي، فيبقى عايز يعمل جزء مع طلبات، في جزء تاني بيجي له على الكول سنتر، فيبقى عنده الرقم بتاعه وعايز ان هو ايه يعمل بيزنس عليه. فكل حد بيبقى عنده فكر مختلف. يعني زي ما انا بتعامل مثلا مع 100 مكتب لا عشان الطيارين بتوعي، ليه ما بتعاملش مع مكتب واحد؟ فهو ممكن يكونوا بيفكروا. لا وبعدين برضو بتهيألي عشان كمان ناس كتير بتبقى عايزة برضو يكون عندهم الزباين بتاعتهم بالمعلومات بتاعت الزباين. انت اللي نوع الزبون بتاعك، فعايز تبعت له مثلا بروموشن، هتبعت له ديسكاونت على الايميل اللي انت واخده منه، او ممكن تكلمه في التليفون، او فهو دي برضو ليها قيمة كبيرة. بص انا متخيل او ميبي انا هوفل يعني شويه الثمن غالي قوي. ليه ممكن يبقى سايب عنده موتوسيكلات وناس، فاهم؟ والله بس انا بقول لهم كده برضه بس انا متخيله انها بروسس. يعني خلي بالك الاندستري بتاعتنا دي كانت اصغر بكتير من 3-4 سنين، فعمر ما في حاجه هتتغير في يوم وليله. وفي بعض المطاعم على فكره بيستخدموا طلبات بس، اكشلي مطاعم كتير قوي بتستخدم طلبات بس، لانهم برضه براندز كبيره. ولكن هي خطوه بالتالي الناس هيكتشف انه كل واحد له الحاجه اللي هو خبير فيه. انت خبير اكل، اعمل لي احلى سندوتش برجر، اعمل لي احسن ايس كريم. احنا خبراء توصيل، احنا المفروض نبقى قادرين ان احنا نوصل لك الاوردر بتاعك في اسرع وقت. فلو كل واحد ركز في الحاجه اللي هو عايزها، انا متخيله ان eventually كل واحد هيركز فيه. طب ايه الفرق لما بتخشي الابلكيشن وبيقول لك مثلا ده هيتوصل من خلال الابلكيشن او طلبات او whatever، وده هيتوصل من المطعم؟ ده سؤال جميل، نفسي العملاء كلها تعرف الفرق بين القصه دي. احنا بدأنا اصلا زمان على فكره، خلي بالك احنا كنا اطلب اطلب من 99 باي ذا واي. يعني انترستنجلي اطلب غالبا كانت اول ابلكيشن تعمل فود ديليفري في العالم، او ده اللي اتقال لي. يعني ده اللي بص اكيد ممكن يكون كان في حد مثلا في قريه في بوليفيا كان بيعمل ديليفري. مش هم اطلب زمان كانوا بياخدوا الاوردر بتاع التليفون وياخدوا بجد ويكلم المحل يطلبه؟ كان بتعمله على الابلكيشن وهو في الحقيقه بيكلم الراجل في الباك عادي، بتحط الاوردر عادي وهو مكلمه في التليفون عادي خالص. واسطه كانوا واسطه معاك واسطه وانت ككاستمر فاكر ان انت بقى تك خدمه مميزه. بس خلي بالك هو كل التكنولوجي كومبانيز المفروض تبدا كده، تاكد ان في بروف اوف كونسبت بعدين فالمهم يعني لما بدأنا زمان انا مش عايزه اقول الكليم ده يعني، بس المفروض ان احنا من اوائل الناس if not اول ناس كاطلب يعني بدأوا القصه دي. ما كناش بنوصل احنا اصلا بنفسنا، كان البيزنس ده عباره عن ماركت بليس. انت بس بتخش تشوف المطاعم، قصه الانسبيريشن بقى اللي كنت بقول لك عليها، تشوف المطاعم، تشوف المنيو، تشوف الاسعار، وبعدين ايه تطلب، والمطعم هو اللي بيوصل بنفسه. لحد ما من حوالي 4-5 سنين لقينا ان الاكسبيرينس دي مش كويسه. انا كطلبات ما عنديش اي قدره على السيطره على الراجل اللي بيوصلك الاوردر، فكاستمر تكلمني تقول لي فين الاوردر، اقول لك ما اعرفش، كلم المطعم ما يردش عليا. فلقينا لا، هي دي مش نهايه القصه، ده احنا القصه كلها في التوصيل، ان انت تبقى اشطر واحد بتوصل. فبدانا نشتغل مع المطاعم ان لا تعالوا يا جماعه احنا هنوصل لكم، ولما اوصل لك بقى تقدر ان انت تتراك الاوردر بتاعك، تشوف الطيار فين قدامه قد ايه ريل تايم، تعرف تكلمه في التليفون تساله ايه الاخبار، انت تايه مش تايه، في قصه كامله كبيره. هو ده اكشلي اللي الكاستمر عايز. حوار التليفون ده هعلق عليه ومش هيعجبك السؤال. لا ده انا عارفه السؤال، بس ليك حق بصراحه، فانا هقول لك هنعمل فيها ايه. كملي. لا عشان الموضوع ده ببقى كملي عشان ما اقطعلكيش. متوقعه سؤالك. فالمهم فاكتشفنا كده، فبدانا نتعامل مع معظم المطاعم. النهارده وصلنا ان احنا بنوصل ل 80% من المطاعم بتاعتنا. للاسف لسه في 20% هم اللي بيوصلوا بنفسهم. اللي هم بس بطلب من على طلبات عادي. بتطلب من على طلبات عادي بس بيبقى باين لك delivered by طلبات. اعرف ان انت هتعرف تتراك الاوردر، تعرف الطيار مين، رقمه كام، الكلام ده كله. مش delivered by طلبات يبقى المطعم، فلو اتاخر هو المطعم. ماشي، دي سلمت المطعم في ثانيه. هي عشان عارفه اللي جاي، هي عشان خلاص محضره. لا اصل الناس دايما تقول لي انا طلبت منكم. على فكره لما بطلب منكم بتبقوا مش عارفه ابطا من يا باشا، المطعم ده اللي بيوصل لنفسه اصلا. فانت الناس ساعات بتطلع برضو يا جماعه ركزوا البتاع مكتوب ايه عشان لما تكلموه وتدوا تبقى حقكم، ما يقعدوش يعرجوا فيكم كل شويه. انا دلوقتي داخل على ابلكيشن وطالب البرجرايه اللي انا مستنيها. صح. وليه داخل؟ انا معايا نمره البرجرايه على فكره، بس انا داخل عشان
انا بني ادم تكنولوجيا 2024 او مش عايز اوجع دماغي بس او قاعد بعمل البودكاست مش عايز حد يكلمني. مشغول انا يا اخي، مشغول. ده في الدش انا عندي موبايل ووتر بروف، بطلب اكل وانا جوه، انا حر. ليه يكلمني؟ طب ما انا حاطط لك يا ابني العنوان بالبتاع وحاطط له حياتي كلها، يوم ما كلمني حضرتك فين؟ اقول له ما تبص موبايلك، يقول لي ايوه بس براجع. ليه؟ هقول لك بقى الاجابه. قولي بصراحه بصراحه عشان ده سؤال على فكره يعني الناس كلها بتساله، جماهيري. الناس كلها بتساله. مبدئيا انت ليك حق، ودي حاجه من الحاجات اللي احنا بنترين الطيارين عليها ونقول لهم يا جماعه ما تكلموش العميل. هتتفاجئ ان في ناس في مصر اكشلي بتحب ان هم يكلموهم عشان يتاكدوا من العنوان، بس ما علينا. انا عارفه ان معظمنا مش عايز ده. دي طبيعي. ساعات برضو الراجل مثلا يجي عماره ما فيهاش اسانسير، خايف يطلع لحد فوق، هو برضو عايز يعمل اوردر شديده. فساعات ممكن عميل مثلا يمشي من البيت قبل ما الاوردر يجي، او يطلع يكتشف ان هو في العماره الغلط، فهو بيحب يامن نفسه. مع ذلك احنا بنمرنهم ان ده ما ينفعش. بس عندنا حل ان شاء الله يا رب جاي قريب، واول مره اقوله اصلا لسه حتى ما قلتوش لكل التيم بتاعي. اقول لك الحل؟ قول. بس انا بخمن. قول. ولو طلع وحش غالبا هتبقى فكره حلوه. انت ممكن تعملوا زي اللي هو الشات ده، اللي هو زي بتاع الاوبر والحاجات دي. بس ما خلي بالك يقول لك لقد وصلت طق، لقد مش عارف ايه طق، هل انت في المنزل؟ او ما انا قايل له نعم، بس مش هيبعت لك برضه، هيكلمك في التليفون برضه. هقول لك الحل اللي احنا ان شاء الله هننزله قريب يعني، بس لسه هيتعمل ستيب باي ستيب. ان احنا رقم 1 هنعمل كول ماسكينج. فاصلا حتى لو هو كلمك هو مش هيبقى معاه رقم عامه. كول ماسكينج بمعنى ان هو زي في ابلكيشنز في مصر عاملين القصه دي، ان هو لما يكلمك هو مش معاه رقمك الحقيقي، هو بيكلمك من خلال طلبات. مجرد ما هو كلمك من خلال طلبات، انا لاول مره هعرف مين الطيارين اللي بيكلموا العملاء كتير قوي. فهبقى عارفه الناس دي، فابدا ان انا اعمل لهم تريننجز واشوف طب ليه هو بيكلم الناس كتير، والعكس صحيح. ليه في عميل كل مره الطيار بيضطر يكلمه؟ ممكن انت حاطط عنوانك بطريقه بتتوه مثلا، او كاتبه بالانجلش مش بالعربي، فالراجل مش عارف يقراه. فنبدا نتعامل مع العملاء دي، نحاول نخليهم يحسنوا العناوين بتاعتهم، والطيارين اللي بيكلموا كتير نمرنهم ان ما يعملوش كده. بس لحد هذه اللحظه انا اصلا ما كانش عندي حتى اكسس على المعلومه دي. هو احنا لما بنكتب العنوان بالانجلش بيطلع للطيار بالانجلش؟ دي بقى من اهم الحاجات ممكن ناس كتيره مش عارفاها. لازم نشتغل، لازم تكتبه بالعربي، ولازم توضحه على قد ما تقدر. ترجموه بالعربي. بس ممكن اترجمه ما يطلعش واضح، فانت احسن لك بعد الحلقه بس النقطه دي مهمه جدا طبعا. لان هو ممكن الطيار انا اول مره انا ما كنتش متوقعها بصراحه. انتوا بتقيموا الطيارين ازاي؟ حلقه الطيارين دي كل ما نبعد نلاقي اصل هم حاجه بتاعت 90% مثلا من الشركه اكيد احنا خلي بالك عندنا دلوقتي 23,000 طيار، فهو فليت كبير يعني. ان انت تمانج لازم تكنولوجيا طبعا. طريقتين. اول حاجه الريتنج اللي انت كعميل بتعمله بنبص عليه، وبنعمل ريتنج من المطعم. فبقى انا عندي 2 داتا بوينتس، بشوف المطعم بيقول ايه واشوف انت بتقول ايه. وعندنا تيم كامل في الشارع، خلي بالك انا عندي بتاع 60-70 واحد في الشارع في كل زون. مسؤوليتهم يشوفوا الطيارين اللي في الشارع، مين لابس التيشيرت، مين الباوتش بتاعته ممكن تبقى كويسه، ادمت شويه محتاجه تتغير. ده فتانين يعني قاعدين بس بيصور ويبعت بس. اسمه ايه؟ ميستري شوبر. احنا بنسميهم باترولرز. يعني عندنا تيمز مختلفه اكشلي على الارض. في تيمز مسؤوليتها الاوبريشنز، اللي هو انا موجود على الارض، لو بعد الشر حد عمل حادثه طب الحق بسرعه يجيب حد مكان. انا ممكن اشتغل معاكم عادي، بخبط فيهم طول الوقت. ممكن اخد بالصوره. تنورنا والله. وانا عندي او سي دي، فانا هطلع لك القطط. لا لو عندك او سي دي ده انت تيجي تعمل شغل عالي في ففي تيم اللي هو زي ما بقول لك بتاع الاوبريشن بتاعت الارض، وفي تيم بقى زي الميستري شوبرز اللي هو باترولرز بيراقب على التيم اللي على الارض، فنتاكد ان الزون كلها ماشيه سموث. لو حصل اي مشكله الناس دي هي او الناس بتروح على طول، فدايما يبقى في حد 5 دقايق من اي اكشن بيحصل. بس بتعرفوا ازاي لو حد اتبلع الطيار ده؟ داتا اجان تكنولوجي. فمثلا لو انت طيار بقالك معانا سنه، عامل معايا مثلا 5000 اوردر، اكل نص ازاي عمر ما حد اشتكى منك. بعدين حد بيشتكي منك دلوقتي، طب اللي بيشتكي منك ده عميل مثلا عمل معايا اوردر واحد ولا عمل معايا 100 اوردر، برضو عمر ما حد اشتكى منه. فالديتا هي اكتر حاجه بتساعدني ان انا اقدر احكم في حاجه زي ما قلت لك. مع 23,000 واحد انت عمرك ما هتعرف، و8 مليون كاستمر. فهي لازم الهيستوري بتاعك هو اللي بيساعدنا نعرف مين ممكن يكون غلطان. احنا 8 مليون عميل وكم مطعم؟ 10,000 مطعم دلوقتي.
ايه ده؟ تصدق تخيلت اكتر من كده. انا كمان على 8 مليون قلت بس خلي بالك 10,000 براند بس ممكن روعة. يبقى لا مش بفروعهم يعني انت يعني قصدي ممكن من غير فروع. من غير فروعهم. فانت ممكن براند واحد يبقى عنده 200 فرع مثلا. وانتوا شغالين في كام محافظه؟ 26 في 26 مدينه. ده كتير قوي. والله كتير فعلا. ناقص لكم كام مدينه وتقفلوا مصر؟ لسه في مدن كتير قوي في مصر لسه شويه. طب انا عندي اخر سؤالين عن الطيارين وهنخلص. كفايه بقى كفايه بقى كده. انت نفسك انا مش عارف طيار. ايه المبالغه دي. اجيب لك موتوسيكل. هو الطيار واحد بيبقى عايز يبقى موتوسيكله ها؟ سوبرفايزر والتاني عايز يبقى طيار. كل طيار بموتوسيكله صح؟ ايوه طبعا. يعني هتضطر تجيب موتوسيكل كمان. لا مش لاعب. ليه فن والله. في طيارين بنات. انا عاجبني. انا يا جماعه اسالكم والله العظيم لذيذه جدا. ده حلم حياتي. هو سؤال لذيذ بس هو يعني مش واقعي. انت شفت لا انا ما شفتش فعلا عشان شفت بس. طياره بنت؟ ما انا لو كنت شفت كنت كنت سالت. عشان كده بسال. يعني انت متخيل يبقى في طياره بنت؟ انا اسف بس عشان احنا ساعات ماشي. بيبقى في كده. ما هو بيبقى فيه الجاكيت اللي هو الضخم ده فانت ما بتبقاش باين اصلا ده ايه. ده جاكيت والخوذه تمام. خوذه؟ اه لا يبقى نقفل الموضوع مع خوذه تيمو. خوذه. خوذه لو هي خوذه يبقى ما نتكلمش معاك ايه اصلا. ده يا خوذه؟ مش هبص ناحيتك. معلش قاعد بره بس طب شويه. ما انا اسف. هو جمع خوذه ايه؟ خوذ. بس يا كريم اتفضل. امال هي ايه؟ خوذات ولا ايه؟ خوذ اي جس. لا سيبك. مش اللعبه مش معايا واحنا بس انا بحب انكشه كده. خوذه في بقى ولا مفيش؟ ما انا هقول لك بقى. الفكره دي جات لنا من فتره يعني انه مع الستات نص المجتمع وانا ست بقى وكده فعيب والتيم عندنا فيه ستات كتير. كل المجتمع. كل المجتمع مش هعترض يا سيدي. كل المجتمع تمام. ففكرنا ليه فعلا عمرنا في حياتنا ما شفنا ست دليفري لحد طبعا من كام سنه وهحكي لك يعني. عشان هيحصل تحرش وهيحصل. ما بس خلي بالك بقى مش شرط. ليه انا حكيت لك قصه الزون صح؟ فانت ساكنه في حته معينه. انت خلاص هتشتغلي في الحته دي وعمرك ما بتخشي بيت حد ولا يعني بس رعب. لا رعب. انا ده رايي الشخصي يعني معرفش. بص انا مش متخيله ان على فكره هو كل شغلانه في الدنيا صعبه يعني. لو واحده بتشتغل في محل او في يعني في شغلانات كتير في الحياه صعبه. انا مش متخيله ان دي من الحاجات الصعبه للستات بصراحه. بص هي كده صعبه لاي حد. وانا دايما بقول الشغل كله صعب ولكن هي في الاخر بتشتغل في منطقه معينه. هي عارفه المنطقه دي ممكن جدا تبقى اصلا عايشه اساسا من هذه المنطقه. بتبدا تبقى عارفه المطاعم. بتبدا تبقى عارفه العمارات اللي هي شغاله فيها. تبقى مطمنه. فاهم قصدي؟ في نفس الوقت تاني ارجع اقول لك احنا عندنا تيمز على الارض. فالتيمز على الارض دي عينيها على كل حاجه بتحصل. عندي تليفون عامل لك تراكنج للناس كلها. فالمهم احنا تحمسنا على الفكره وعايزين فعلا نبداها. وممكن افاجئك برقم يعني ما تاريش الناس تبقى عارفاه. احنا عندنا النهارده 74 ست في اسكندريه فقط شغالين طيارين. وقعدت بس. ايه رايك؟ انت عشان بس مش أنا- مناصر للمرأة. لا لكن أنا راجل بالعكس مناصر ده انا عشان للمرأة. عايز احمي المرأة حبيبي. لا يا حبيبي. لا يا هو بابا. التفكير بتاعك وبعدين أنا ده كنت بتكلم على وتقول لي القاهرة. صعبة ومش صعبة. لا طلعت سهلة وسهلة قوي. بتكلم على القاهرة مش بتكلم على اسكندرية على البحر. مش الدنيا الناس رايقة محدش بيتحرك باظت. بالتاني. القاهرة خربانة يا بس يا باشا. اسمع مني بس. ممكن نجيب واحده منهم في البودكاست هنا. طب التجربة عاملة ازاي؟ باي ذا واي في ناس منهم اتشهروا اصلا. ما اعرفش لو انت شفت ولا لا يعني. بقى دي مشكلة. ده انا خايف على بنات بلدي يا ولا إيه ده؟ شرد لهم. انت يا ابني الصيت ولا الغنى يا ابني؟ بص طب أنت عارفة- على فكره كل حاجه في الاول مفهوم. بتبقى بس- مختلفه. بس انت عارفه تبقى صايعه قوي لو ايه. عارف في دبي التاكسيات البينك دي عاملين تاكسيات مخصوصه سواقين سيدات بس ما بتركبش غير سيدات او عائلات. فاهم قصدي؟ عارفه ما اعرفش بقى تعملوها ازاي. بس لو الست تبقى رايحه بتوصل دليفري كمان يبقى امان للست اللي هي بتوصل لها دليفري. بس يعني بس لا دي بقى دي اللي هتبقى عمرك ما صعبة. تعرفها. هو انا دماغي مقفله لا شوية. يا باشا انت كده بتحط الموضوع ما بين قوسين اللي هو انت خلاص هيبقى بعد كده معروف. انا قديم. ده انا ده قديم. بص لا، احنا أنا مش ده بنحاول نلمت. احنا في الاخر عايزين ندي فرصه للناس كلها. لا انا بس انا دايما تفكيري كده يعني يبان ان انا واد روش في نتكلم السنه في اصلا. الموضوع محتاجين علاج اكشلي. الحمد لله الحمد لله انا موجود. الحمد لله. ما انا بظبط الموضوع ده. ف... فبالعكس فرصه ان احنا هنا نقول ان لو في اي ست عايزه تقدم انها يعني تبقى معانا في طلبات توصل وتجرب. لو عجبها الموضوع تكمل. الموضوع لذيذ ان انت ممكن تجرب. انت حتى ممكن تبدا معانا بالعجله على فكره. يعني مش لازم تروح تشتري موتوسيكل. ممكن تبدا معانا بالعجله
ممكن حتى معانا ناس يبقى حته ضيقه. عايز اقول لك ان في واحنا بقينا نتكلم عن حاجه غير طلبات ولا ايه؟ عجله وبنات، انتوا بتتكلموا على ايه؟ انت شكلك انتوا عندكم ناس بتركز بتوصل بعجل ده في اوروبا. طب اقول لك بقى حاجه كمان، احنا عندنا ناس بتوصل مشي. ايه ده؟ والله ما انت لو في زون زي الزمالك مثلا طبعا ديستنس اقل بكتير، ممكن توصل مثلا في خلال 500 متر. معلومات جديده جدا عليا على فكره. ما احنا بنحاول نحسن من الاكسبيرينس دي سستينابيلتي فاكتور برضو، خلي بالك. بس لا وانا عايش في الصحراء طب لا ما فيش حد هنا بيقولوا بجمال طلبات جه يلا. فاللي انا بحاول اقول لك ان الموضوع سهل قوي، يعني حتى لو في ست متحمسه انها تيجي معانا تخش على اللينك اللي هيتحط بتاعي دلوقتي. يعني هحط لك لينك على الشاشه كده. حاضر. لا هحط لك اللينك في الديسكريبشن يا جماعه اللي تحت الحلقه عشان تدوسوا عليه يروح على طول. يا بنات يا حلوين. هم لو سمعوا بتقول يا بناتي حلوين كده مش هيقدموا. يا جدعان يا بميت يا بنات يا اللي ب100 راجل. حلو ده. انا ما بحبش 100 راجل دي، بس دي قصه تانية. طب بتعملوا لهم تدريب؟ اعمل ايه؟ هم جامدين عادي زي الرجاله، مش لازم 100 راجل. ازاي اعمل ايه؟ هو بس هم جامدين خلاص. باسل انت يا بقيت بياع يا يخرب بيت سنين. بص انا اكتر حاجه بحبها في البيزنس ده ان اي حد ممكن يصحى بكره الصبح يبقى عنده شغل. اي حد طبعا اجان ميتنج الكرايتيريا بتاعتنا، عامل مش تشبيه القصه دي، بس قصدي ان اي بني ادم كويس عايز يشتغل بكره الصبح ممكن يصحى الصبح يقدم في طلبات يشتغل. معاه موتوسيكل اهلا وسهلا، معهوش عايز يجيب عجله اهلا وسهلا برضو، معهوش عايز يشتغل مشي اهلا وسهلا برضو. فانا عايز اقول لكل الستات تعالوا جربوا، قدموا، عجبتكم الفكره كملوا، اديك النهارده عملتي فلوس تقدري تصرفي بيها على البيت عندك. طب بتعملوا لهم تدريب؟ مزاجك عايز تشتغلي، عايز تشتغلي في اليوم 4 ساعات اشتغلي، عايز تشتغلي في اليوم 8 ساعات ده اختيارك تماما. هي بتنزل يعني احنا حاجه زي بتفتح الابلكيشن زي تختار الشيفت اللي هي عايزاه. بجد والله حاجه جميله. انتوا لذيذ قوي والله احنا لذيذ والله لذيذ. طب بتعملوا لهم تدريب ولا لا؟ معلش قبل بس يعني طبعا. وده في التقديمات يعني في الابلكيشنز، يعني هم لما بيتقبلوا ساعتها يبتدوا تعمل لهم تدريب ولا بتمشي ازاي؟ اي حد بيجي بيتعمل له تدريب كامل على الابلكيشن، تدريب كامل على المنطقه اللي هو فيها، وتدريب كامل على الكاستمر سيرفيس. لا انا قصدي تدريب معين للبنات. في تدريب مخصص ليهم ان مثلا في حاجات كده سيفتي حاجات كده. طبعا بيكون تدريب مختلف. قصدك ايكيدو لسه ما وصلنا. بتمضي العادي بيدوها الكتريك شوك ممكن برضه عشان لو البترولي عشان بس تعرفي ان هو من جوه وحش. شفتي هو بيرمي على ايه ده هو بيقول الكلام بس هو من جوه بيفكر بطريقه اوحش مني، بس انا عشان طيب اللي في قلبي على لساني انا بديها التول، بديها الاداه، بديها السكينه، بديها البيسبول بات، بديها يا باشا التول. بس بما اننا بنتكلم على اللينكات سيبك من كريم شويه. وبما ان احنا قلنا ان احنا نحط اللينك في الديسكريبشن، ايه اللينكات اللي هتديوها لنا ان لو بنت عايزه تبقى طيار؟ تبقى ايه طياره بقى كده ولا شعر بس سموها ايه يعني؟ افكر لك اللينكات ايه تاني ممكن نحطها تساعد الناس اللي بتتفرج علينا لو حد عايز يقدم ايه الفرص طيارين في المكتب، اكاديميه واتيفر بقى الحاجات اللي عندكم. هقول لك كل الحاجات. خلينا نتكلم الاول لو انت عميل. حلو. عميل ده اللي هو بيطلب بالاوردر مش مطعم. لو انت عميل عايز تعمل مننا اوردر النهارده جاي لك بجايزه برومو كود خطير عشان بودكاسترز. قلت برضو ايوه انا جاي اقعد معاك يعني لازم اخش عليك بحاجه. انا كنت هزنقك بس في اخر الحلقه قلت عشان لو ما عندكيش حاجه ما تزعليش. لا احنا مجهزين لك خلي بالك. انا مستني في الاخر ان يبقى العميل والطيارين والناس اللي عايز تشتغل واحنا ايد واحده. في بقى في حاجه لينا احنا في الاخر قدام الناس بقى. ماشي اتفضل. لا احنا قلنا في اول الحلقه. انا كنت عايز اعرفها بقى. هو بس مش سايبني من اول جمله يعني. على فكره يا جماعه اقسم بالله انا مظلوم مع الواد ده، مش انا اللي فتحت هو اللي قاله. بس انت مديني ده انا كنت ده انا عملت لك اللي هي اللي بيظبط هو اللي قام هنعلي. صح نرجع نشوف بس مين اللي ابتدى ريكوردينج؟ مين اللي ابتدى؟ والله العظيم ايه ده مش هو اللي ابتدى قاعد يقول هو قال احنا مظبطينه. ايه ده مش هو اللي انا عليت وبلورت لان انا بقدر الناس اللي بتشتغل معانا. انت دخلت بالطبل. انا دخلت عليت على الطبله. انت عليت فلوس مش طبله.
طب احنا هنرجع نشوف الريكوردنج يا جماعه ونحكم في الموضوع. معلش احنا بس الموضوع خرج نتطرق لشويه حاجات كده. احنا اسفين يا استاذ. اتفضلي اللينكات. اتفضلي. العميل البرومو كود بودكاسترز X5 بودكاسترز X5 من غير بس ال هتلاقوها برضو بودكاسترز X5. صح ولا ايه؟ لا صح. انا بص لها متأكد بس انا بقوله تاني عشان بودكاسترز X5 ده بيدي ولأول مرة 5 اوردرات، كل اوردر ب100 جنيه، يعني 500 جنيه. يعني 500 جنيه. اديله حلو ده. لاول 5 بس. ده للكاستمر الجديد، يعني لازم يكون عميل اول مره يعمل ساين اب على طلبات، له اول 5 اوردرز. يعني واحد ما عندوش طلبات نزل طلبات. اول 5 اوردرز كل اوردر فيه خصم 100 جنيه بالظبط كده. اديله كده. فنتمنى الناس اللي مش عندهم طلبات كله هيعمل ايميلات جديده يعني مش هيعرفوا يعملوا كده عشان هيتقفشوا في الفراد سيستم بتاعنا، فمش هيعرفوا بجد تعرفوا تقفشوه. فلو انت قديم ما تحاولش تعمل كده. حتى لو عنده نمره تانية مش هقول لك بقى اسرار. ايوه عشان ما تقفش. صح. اصل انا عايز الشباب بتوعي يتمنجوا. والناس اللي ما بيطلبوش اكل من بره ممكن يطلبوا من عندنا برضو جروسريز او صيدليات او جزاره. فهي مفتوحه على كله مش على مش على المطاعم. انا بس بقول للناس اللي ما نزلوش الاب قبل كده، يعني هو مش بس هيلاقي اكل، هيلاقي كل حاجه تانية. ممكن تلاقي مكتبات عندنا صيدليات طبعا. بس جديده يعني بقى لها فتره قليله مش كتير، ولسه ما تنفذتش في كل الزونز. كل الزونز. بس ممكن مثلا تبقى في منطقه تلاقي صيدليه او 2، مكان تاني تلاقي 5. ونفس السيستم بقى بتتعاملوا مع صيدليات. هما بيجوا بيقدموا بيبقوا على نفس السيستم. نفس السيستم بس الصيدليه هي اللي بتوصل بنفسها. اشمعنى؟ ظروف اقول لك بعدين. نظرة اقول لك بعدين. احنا لسه بادئين برضو في موضوع الصيدليات ده، فسايبين هم حاليا. طب بس ده حلو. يعني انتوا دلوقتي في سوبر ماركت اللي هو تي مارت، وفي المطاعم وكده، وفي صيدليات. في سوبر ماركت اللي هو تي مارت ده الدارك ستور بتاعنا، انت مش في الشارع، ولكن في كمان سوبر ماركتس تانية. فانت ممكن تلاقي اكبر سوبر ماركتس في مصر هتلاقيهم عندنا برضو. بس انا ما بخشش اطلب السوبر ماركت باسمه بعينه. اطلبه بعينه. فلو انت مثلا بتحب الجبنه بتاعت سوبر ماركت معين، ممكن تخش تجيب منه الجبن. او بتحب مثلا الفاكهه بتاعت حد معين، طلبات مارت، لا انا عايز بقى ايه، انا عايز اسرع حاجه، عايز حاجه توصل لي في 20 دقيقه، او اعرف اطلب الجروسريز بتاعتي الديلي كلها الصبح مثلا قبل ما انزل الشغل. وكل ده في ابلكيشن واحد. كل ده في ابلكيشن واحد. فاحنا بنحاول نديك كل الاوبشنز. يعني شوف انت ايه البرايورتي بتاعتك دلوقتي. از ات سبيد، از ات وقلت مكتبات كمان. مكتبات كمان. ايه ده؟ في دي انا ما كنتش اعرفها كمان. مكتبات. الامهات طلبوا مننا ان لازم يبقى في مكتبات عشان يجيبوا حاجات اولادهم منها، فحطنا. بنحاول دايما نشوف ايه اللي الكاستمر عايز يوصله في 20 دقيقه، وهو ده اللي بنخش عليه. يعني مش بنحاول ننافس حد على قد ما هو بنشوف العميل عايز ايه في 20-30 دقيقه، هو دي الحاجه اللي بنركز عليها. طيب يبقى ده العميل. نرجع لللينكات بالظبط. يبقى كده الطيارين السيدات والعميل البرومو كود بودكاسترز X5. يس. المطاعم. فلو في مطعم مش على طلبات وتحمس بعد الحلقه الجميله دي وقاعد معانا لحد دلوقتي لسه بيستمع، فممكن يخش على اللينك اللي تحت ده برضه. هنزوده. هنكتب كل واحد اللينك بتفاصيل. هي نفسها في دي. ده بس عشان تظهر بقى يا ريت في نفس اللحظه كده. ممكن نظهر لك اي حاجه على فكره. بجد والله ممكن تظهر برجر مثلا وفرايد تشيكن. اثباتي كده بسيط بس حصل بجد برجر وفرايد تشيكن. حسيت بالاهميه دلوقتي. يبقى كده اللينك اللي لو حد عايز يقدم ويبقى عندكم كمطعم على طلبات. بالظبط. ده حاجه. في حاجه بقى تانية انا بحبها قوي بصراحه. عندنا بروجكت كده لذيذ قوي اسمه تي اكاديمي. فلقينا ان احنا من 10,000 مطعم دول مش كل الناس عندها نفس السيرفيس ليفل طبعا. مش كل الناس بتقدم نفس الخدمه. ففكرنا كطلبات دلوقتي الحمد لله احنا عندنا اكسس لكل المطاعم دي، ليه ما يبقاش لينا جزء مهم في التعليم او الاديوكيشن بتاع المطاعم دي. فعملنا تي اكاديمي السنه اللي فاتت، جبنا فيه 100 مطعم قعدنا معاهم اسبوع. بتجيب بقى صاحب المطعم ومدير البرانش والناس اللي شغاله هناك، وتبدا ان انت تشتغل معاهم على كورسز والتريدنجز وحاجات تعليميه ان انت ترفع من المستوى بتاعهم من ناحيه الاوبريشنز ومن ناحيه الكاستمر سيرفيس. الحمد لله كان ناجح جدا السنه اللي فاتت. طب بلاش بلوش بلاش طبعا سيرفيس منكم يعني. بس بنختار المطاعم اللي احنا حاسين ان عندها بوتنشال ونبدا ان احنا نشتغل معاها القصه دي. نعم طبعا بنقدمها از فري سيرفيس. والسنه دي بقى ان شاء الله عايزين نكبر البروجكت ده ونشتغل مع مطاعم اكتر عشان نبدا ان احنا خلاص يبقى لينا زي مسؤوليه مجتمعيه ان احنا محتاجين نحسن الجزئيه دي مع المطاعم.
ودي لازم انتوا اللي تختاروهم ولا هم ممكن يقدموا ولا ان هم بالظبط. محتاجين مساعده؟ خش بقى على اللينك ده تقدم جنب البرجر والفراخ. انت كده مش هتباني بقى في لينكات وسندوتشات كتير على الشاشه. فلو في مطعم موجود اوريدي عندنا على طلبات وعايز يقدم ان هو يبقى جزء من البرنامج ده السنه دي، يخش يقدم على اللينك، واحنا هنشوف بقى الكرايتيريا بتاعته. اللي هو بيقابل الكرايتيريا بتاعتنا طبعا هنكلمه ونبعت له كل التفاصيل. لذيذ. طب حد كده اظن كده لينكات اكتر من كده يعني، ما اعرفش اعمل ايه. الوحيد اللي ما خدش لينك احنا. ايوه بس انت واخد اكبر لينك اصلا. بس الوجرين صح. كده اللينكات خلصناها خلصناها يا فندم. كده، الناس اتظبطت من كل النواحي، ستات، كاستمرز، فيندورز، بص كل حاجه. عندي سؤال بره بقى اللينكات بره الطيارين وبره الطيارين. كده من ناحيه ده ايه المحلات، المحل الاوبريشن بقى الاوبريشن والبيزنس نفسها والبرسنتجز، وهو عنده الفضول دايما يعرف. انا عايز اعرف، ودايما الناس بتسالني السؤال ده، ازاي اسم المحل بتاعي يتحط على الصفحه اللي في الاول؟ لا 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 تصدق انت جامد والله، واقسم بالله كنت بحضره في اللينكات بس قالت برجر كده فطلع ناس. انت عارف انا ايه اكتر حاجه عايز اعرفها؟ اللي بيبقوا فوق دول. ايوه اللي بيجروا دول، بحس ان دول لما بيتحطوا فوق بيبقوا مليونيرات. خلاص ما هي دي. لان انت بتخش مكسل فبتقوم رازع في اي واحد فيهم برجر، شفت خلاص اهو ده بيجي لك. اوصلها ازاي؟ دول بقى رشوه ولا بيبقى فيه محسوبيه في لا محسوبيه؟ انا بسال اسئله الجمهور، خلي بالك. بس انا سعيده ان ده احساسك ان انت تحط هناك تبقى مليونير. ده حلو ان ده احساس اللي واصل لك. بوم. انت بتقولي 10,000 مطعم دول في كل حته في الابليكيشن، وفي بتاع 5 كده هم دول. بص هقول لك القصه دي جت منين. زي ما انت قلت انا كعميل داخل هتوه في وسط 10,000 مطعم. فبدا المطاعم طبعا عايزه تميز نفسها عن بعض، فالحمد لله احنا عملنا تولز مختلفه المطعم يقدر يستخدمها. عشان كده بقول لك اي مطعم صغير لوكال يقدر ان هو يكبر، لان بقى عندنا تول زي ما انت قلت. في اوبشن ان انا اخش على الهوم بيج افتح الاقي 4-5 مطاعم موجودين. على فكره وقت الفطار ممكن تلاقيهم غير وقت الغداء لو انت في التجمع، وغير لو انت في مهندسين. فكل مطعم بيشوف ايه التارجت بتاعه. ممكن حد عايز يركز ان هو في المنصوره، عايز يكبر المطعم بتاعه في المنصوره، بس هو اوريدي مثلا كبير في القاهره. ماشي. ده تول التانية عندنا حاجه اسمها الاديزه، او اسمها كوست بير كليك. زي ما انت بتعمل اعلانات على انستجرام وعلى فيسبوك، عندي نفس القصه. انت بقى عايز تبدا، خلاص الناس متعلمين دلوقتي عايزين يعملوا تراكنج بالكليك. مش هدفع فلوس كده وما اعرفش الريتيرن اوف انفستمنت بتاعها. فيبدا يدفع، يقول لك انا هدفع كل ما كاستمر يدوس على المطعم بتاعي هتدفع مثلا اكس اماونت اوف لحظه، دي اعلانات؟ طبعا. يعني مش حاجات، قصدي مثلا اللي هو التوب مطعم اللي عمل مبيعات مثلا في كده وكده، في كده وكده برضو. خلي بالك انت لو دخلت على فود، دخلت بقى شفت الليسته كلها، هتلاقي في حاجات مثلا طلبات ريكومندد. لا دي مش اعلانات، دي احنا حاطين لك الحاجات الغالبا هايلي ريتد. ساعات لستة المطاعم نفسها احنا دايما بنحاول يعني السيستم بتاعنا بيطلع الحاجات الجود اكسبيرينس. فهتلاقي معظمهم مثلا بيوصلوا اون تايم، الريتنج بتاعهم عالي شويه. فهتلاقي اتس ميكس. احنا من ناحيه بنحاول دايما نريكومند ليك الحاجات الاكسبيرينس كويسه، بس طبعا لو حد محطوط على البانر بره ده اعلان. طيب معلش عشان انترستنج. ففي حاجتين. البانر بره ده اعلان. جميل. لكن انا النهارده لما بكتب مثلا بقى على الابلكيشن مثلا برجرز، والاقي فجاه في محلات بتنزل لي، الترتيب ده بيحصل ازاي؟ عاده معظمه هيكون بيزد على الاكسبيرينس. فهي كلها مش المسافه، بحسها مسافه. لا بص، هي فاكتورز مختلفه، في حاجات كتيره يعني كل فاكتور له ويت معين في موضوع معقد شويه وبنغيره على طول على فكره. بس الاكسبيرينس جزء كبير قوي من الويتج دي. اوكي. فكل ما الاكسبيرينس وعدد الاوردرات مثلا وقد ايه المحل جنبي، مش عدد الاوردرات، مالهاش علاقه بعدد الاوردرات. فانا ممكن اكون محل صغير عادي جدا، بس انت الدليفري تايم بتاعك كويس، الديلي بتاعك كويس، بتدي اكسبيرينس كويسه للكاستمر. فانا بحاول اظهر لك الحاجات دي. وفي كمان اللي بيبقى زي الديلز. دي طبعا دي مدفوعه، دي خطيره بقى. دي هي بتسميها الجم، اللي هي اول ما بتفتح بيطلع لك كده بوب اب في كل بصراحه دي اعلانات باوفرز. بصراحه ما بحبوش. افتح البتاع الاقيه اتضرب في وشي كده. ايوه بس ما اتضرب في وشك ليه؟ عشان بدل ب 100 جنيه بقى ب 50 جنيه بس. لا ده يعني وبدل سندوتش خدت 2 عليه هديه. مش عارف، بحسه كده في هقول لك على حاجه. في جزء من الناس ما بتحبوش
الناس اللي هي ما انا مش فارق معايا، انا كده كده داخل اطلب مطعم معين ومش فارق معايا الديسكاونت، معظم الناس بتحبه، لان احنا في مصر طبعا الديسكاونت كلتشر از فيري بتكلم على اللي بيملى ده لا انا مش بتكلم على ده، بتكلم في بتاع كده يسلايد. لا ده تمام، ده تمام في جدا. اوفرز في ديلز كتير. هو ده اعلان المطعم ده. لا ده تمام جدا. انا التاني اللي سخيف اللي هو بتفتح تلاقي ضرب في وشك كده قفل الشاشه كلها. بس هو اوفرز خطيره، هو بيديك مثلا 40% اوف على الاوردر، فطبعا الناس بتحبه جدا. ايوه في انت نسبه من المجتمع هو الكوكب. لا اصل انا كوكب ببقى فاتح بيحبه مثلا، جداً. انا في دماغي داخل افتح اطلب مثلا برجر الاقي هو بتاع ده ايس اللي كريم لسه قام قايلها. ضرب في وشي. يا عم انا مالي. وانت اللي هتدفع لهم ثمن الفلوس اللي بعد ما يشيلوها مش هتجيلهم. يا باشا يدفعوا لي الاول اكتر، ممكن ابقى نشوف بعد كده عشان ممكن اقول أبقى لك رايح و- أسأل. ها مين؟ الحياه ايه او غير خد وهات. انا قلت اثبت حاجه، بس انا كنت مستفزك عشان تقول البق فقفشك بس. انا ممكن اقول لك ميزه التكنولوجيا هنا اللي انا نفسي اعمله، قول يا رب نعرف نعمله، ان احنا ممكن في يوم من الايام نعرف نفرق ما بين العميل اللي بيحب الاوفرز والديسكاونتس ده يظهر له البوب اب دي، والناس اللي زيك اللي هو انا عمري في حياتي اصلا ما دوست على البوب اب ما يظهر لهاش. ده الاي اي بقى، ده التكنولوجيا. artificial intelligence. فان شاء الله في يوم من الايام اوعدك اني احاول اعمل لك كده. طب انا عندي سؤال مهم جدا، اتفضل. واظن ان كل اللي بيتفرجوا علينا مهتمين بيه جدا جدا، وهي حمايه بيانات العميل. الله. تمام. انا وانا قاعد في بيتنا فجاه بلاقي كميه تليفونات، عارفه بتوع الريل استيت بتوع العقارات، حبايبي عندنا بس مقدم 70 مليون جنيه حاجه صغيره كده على مش عارف ايه. على 50 سنه. حبيبي انت جبت تليفوني منين؟ يوم ايه خالع. فاللي انا فاهمه ده مش تليفونك بس على فكره، ده انا اكتشفت حياتي. ان في ويب سايت بيعرف بقى انت بتشتغل ايه وفين ومين أيوة. وكل حاجه. فاللي انا فهمته ان في شركات، والشركات دي اللي هي بتحط فيها اسمك وتليفون، دي اللي هي اصلا اي ويب سايت بتخشيه في حياتك دايما دلوقتي بقى يطلب، حتى لو مش مهم، بقى يطلب اسمك وتليفونك وايميلك وعنوانك، عارفه الجو ده، which is احنا بنعمله لما بنسجل في طلبات. فانا سمعت ان في شركات بيبيعوا الانفورميشن دي بفلوس للشركات التانية اللي هم بقى ممكن يبقوا عقارات، ممكن يبقوا كول سنتر، اي حاجه عن الحاجات دي. هل ده بيحصل عندكم؟ مفيش الكلام ده خالص يعني. طبعا احنا ويتيك حته الداتا سيكيورتي دي بطريقه سيريس جدا. الحمد لله احنا خدنا سيرتيفيكت من كذا سنه على فكره. السيرتيفيكت دي اسمها PCI سيرتيفيكت، ممكن اي حد يسيرش عليها. شهاده يعني زي شهاده كده، شهاده في الداتا بروتكشن. احنا باي ذا واي اول فود ديليفري بلاتفورم في المنطقه كلها في المينا ريجن ياخد السيرتيفيكت دي. فدي بتضمن ان انت الداتا بتاعتك اللي معانا ايا كان ده، اسمك، ايميلك، عنوانك، كريدت كارد بتاعك، ان هو سيف اند سكيور. فمستحيل اي حاجه انت بتعملها معانا تطلع لاي حد، حتى على فكره لو موظف في الشركه. بس هو انتوا لسه لحد دلوقتي في حته الكريدت كاردز دي في لسه ناس كتير مش عايزه تحط الكريدت كارد بتاعها؟ والله انا يعني بتهيألي أكيد. بس عايزه اسمعها. انا كهدير مش عارفه ليه ممكن حد ما يحطش الكريدت كارد بتاعه، لان دي احلى حاجه في العالم، ان انا ابقى قاعده في المكتب فاهم في الدور التاني اطلب الاوردر وتلاقي فلوسك مش موجوده. احلى حاجه في الدنيا يعني. هو ده الرد، بس انه ليه ممكن ما حدش يحط كده؟ اكيد الناس بتخاف ان البنك يتصفى. لا الناس انا مش عارفه يعني كل حد عنده طبعا اسبابه، وممكن يكون برضو احنا مش متعودين على ده. يعني الناس من زمان متعوده تدفع كاش، ده بيتغير. يعني النهارده احنا 35% من الناس بيطلبوا مننا بالكريدت كارد. ده رقم ايه ده كبير جدا. رقم كبير بالنسبه. انا بطلب كريدت كارد، بس انا متخيل ان ممكن الجيل اللي اكبر مننا يبقى مقلق يعمل حاجه ده. هو رقم كبير في مصر، بس طبعا احنا اقل بلد في طلبات كلها فيها كريدت كارد بنتريشن. يعني بره في الامارات، في قطر، في كل الناس دي 99% من الاوردرات كريدت كارد. فهو رقم كبير بالنسبه لمصر، ولكن لسه في بوتنشال كبير، واحنا بنحاول برضو نديوكيت الناس على الحته دي. يا جماعه ده اسهل، اتس سكيور، ما تقلقش، ما تبقاش خايف. ده احلى حاجه في العالم ان انا ما اقعدش ادور على فكه والراجل يجي يوصل لي الحاجه، طب ثانيه واحده اخش اجيب الفلوس يطلع معيش فلوس او معيش فكه وينزل ويدور. طب ليه يا جماعه التعب ده؟ اطلب الاوردر دن. طب يعني انت بتقولي ان شهاده حمايه البيانات اللي انتوا اول بلاتفورم او ابلكيشن اخدتوها، صح؟ اول ابلكيشن في الفود ديليفري، في الفود ديليفري، في توصيل الاكل والحاجات دي. الشهاده دي فيها الكريدت كاردز برضو طبعا، او اي حاجه ماليه، حاجه ريليتد للديتا بتاعتك.
فده معناه انه مفيش اي عمر ما حد هياخد رقمك مثلا ويبعت لك اعلان. طب يا جماعه المدير التنفيذي للطلبات قال لنا وحلف لنا 100 يمين والله العظيم اللي هيحط الشهاده هيحط الكريدت كارد بتاعه او بياناته مش هتتسرب ومش هتروح حته، ودي شهاده احنا نعتز بيها يا فندم. ميرسي جدا، ميرسي جدا. احنا بنحب نطمن، ده شهاده حضرتك اللي احنا بنعتز بيها، نطمن الناس بتاعنا بس ده بالنسبه طيب بقى جوه، انا عندي سؤال يعني هو بره الحته دي خالص. جوه البيزنس انتوا بتصرفوا اكتر حاجه في الماركتينج في التسويق، ولا في ان انتوا تحسنوا التكنولوجي، ولا ان انتوا تحسنوا الدليفري الاوبريشنز نفسها؟ ايه اكتر مصاريف بتصرف في حاجه زي كده؟ سؤال جميل بصراحه. سؤال معقد قوي. مش هقدر اقول لك بالظبط كاماونتس بصرف قد ايه هنا فيرسز هنا، بس ممكن اقول لك ان احنا برايورتي رقم 1 هي الاكسبيرينس بتاعت العميل. تمام. فحسب حل المشكله دي ايه، فلو مثلا في مشكله حلها ان انا ابني فيتشر على الابلكيشن، يبقى دي الحته اللي انا هركز فيها وهصرف فيها. لو حلها ان انا يبقى عندي طيارين اكتر في الارض في الحته دي مثلا، ومع ناس كتيره مش هشتغل مثلا في منطقه معينه، لا يبقى انا هعلي الفلوس اللي بدفعها للناس هناك. فحسب المشكله ايه ايا كان الحل، المهم ان انا اوصلك ان الاكسبيرينس تبقى كويس. انا بس بحس ان دايما الشركات وزات الشركات الكبيره بيبقى عندهم زي الخطه كده بتاع مثلا ايه 15 سنين. والخطه دي دايما بيبقى لو احنا يا جماعه مثلا الفتره اللي جايه اهم استثمارات هنحطها مثلا في التكنولوجيا، او اهم استثمارات اللي هنحطها هنبقى ان احنا هننتشر في البلاد كلها، او فدايما بيبقى فيه كده حاجه اساسيه. فعشان كده هي بالانس. هو اكيد مش التسويق هو اكتر حاجه بنصرف عليها، لان في الاخر احنا بنعتمد على الورد اوف ماوث. ان انا اديتك اكسبيرينس كويسه، فانت رحت قلت لصاحبك عجبه الاكسبيرينس، بدل ما بيستخدمنا مره في الشهر بقى بيستخدمنا 20 مره في الشهر. اوكي. التك هو اساس الانفستمنت بتاعنا لاي حاجه لونج تيرم. انا ببني حاجه خلاص بنيتها هتبقى في كل ال8 بلاد بتاعتي في طلبات فور ذا نيكست الله اعلم كام سنه. ولكن اوبريشنالي ممكن تبقى حاجات شورت تيرم شويه. فدايما الحاجات اللي بتبقى على مدى طويل حاجات كلها تكنولوجيا. 100%. والحاجات دي بتبقى هنا ولا بتيجي دايما من بره؟ في جزء من التكنولوجي بتاعتنا بتتبني في دبي، وجزء منها بتتبني في مصر. اكشلي تتفاجئ ان جزء كبير من التك اللي انت بتشوفه كعميل بيتبني هنا في مصر في المكتب بتاعنا. ومصريين مصريين طبعا. بس ده حاجات جوه طلبات ولا عندكم مثلا؟ لا جوه طلبات، عندنا الانجينيرز بتوعنا والبرودكت مانجرز بتوعنا في مكتبنا هنا في المعادي. بجد والله؟ والله. طب والله هتجيبوا البتاع اللي هو بتاع طلبات اللي هو في دبي ده، الروبوت اللي بيوصل ده؟ والله لو اعرف ادخله هنا يعني كنت هتلاقيه معانا دلوقتي يعني لو تساعدني في الموضوع. عايز اقول لك ان مستر روبوت ده هيتهان نداء للعملاء اللي معانا لو يعرفوا يدخلوا لنا الروبوت. يعني يا هياكل شلوت، يا هيرشق في مطب، يا هيقع في حفره. يعني هو اصلا ملوش. انا هتلقفه بالطوب اصلا. هو درون. مش انتوا كنتوا عملتوا حاجه درون باين بس مش في مصر يعني؟ في بعض البلاد عملنا بايلوت، حضرنا بايلوت. عمان عملنا بايلوت، بس في مصر لا لسه. وكان الطلب فيه زبادي فعمل كده وما وقع من ما شفتش انا الزبادي بس برضو نداء للعملاء لو حد يساعدنا في الدرونز في مصر يلا بينا. عجبني ان هي اللي خلاص بقت تاخد كل كلامي على محمد. طب بالنسبه لكل الشركات اللي انتوا دلوقتي داخلين فيها، انا شايف ان انتوا في حته بتاعه الفارماسيز دي انت قلتي ان هي دلوقتي طالعه يعني حاجه جديده انتوا لسه عاملينها، وعملتوا كمان قلتي كمان البوكس. هتعملوا حاجه ليها علاقه بجو حاجه تانية خالص زي مثلا الفاشن، حاجه في اللبس؟ والله حاليا مفيش خطط قوي لده. احنا عايزين نوصل فساتين يعني. لا لبس عامه مش لازم فساتين. صح. معلش بسمع فاشون بشوف فستان. اتفضل. انت بتقول النهارده كومنتس اي كلام. عايز انام معلش. مفيش حاليا خطه قوي لحته الفاشن. زي ما بقول لك الكور بيزنس بتاعنا لسه فيه بوتنشال كبير قوي. يعني زي ما انت بتقول احنا لسه في 25 مدينه، مش في كل حته في مصر. عايزين نبقى كل حته في مصر. لسه الصيدليات احنا لسه بادئين فيها على فكره، يعني بقى لنا يمكن سنه، فلسه عايزين نتوسع في الحته دي. فبالتالي لما يعني نقدر ان احنا نوصل حتى لاكتر من 8 مليون يوزر، نقدر نوصل لكاستمرز اكتر، ممكن نبدا نفكر في حاجات تانية. بس حاليا التركيز هو اكل، جروسريز، صيدليات، مكاتب وهكذا. عايزه تتمكني من اللي انت اوريدي بتعمليه بدل ما تخشي في حاجات تانية. بالظبط. الفوكس والتركيز مهم يعني في النقطه دي.
طب وبالنسبه بقى للناس اللي عايزه تشتغل في طلبات تعيينات بقى طبيعيه بقى، انا واحد عايز اشتغل في التسويق، عايز اشتغل في اي حاجه من الحاجات دي، خش على الويب سايت، خش على كاريرز، دوس على البتاع، قدم. سلام والله راجل متعلم برضه. طب ما فيش ايه الحاجات اللي بقى في كورسات او حاجات بتعملوها، او مثلا بتبقى حاجات معينه لما بتلاقوها في السي في بتقولوا هاتوا لي البني ادم ده شكله في حاجه معينه؟ بتدوروا على ايه؟ حلوه النهارده. انا عشان جعان بس غالبا في مخي شغال. اطلب طلبات يا حبيبي. ومعاك برومو كود دلوقتي خلي بالك. ما يعني طبعا زي ما باسل كان بيقول على الويب سايت تلاقي الاوبورتونيتيز كلها. بندور على ايه؟ بندور على ناس entrepreneurial، بندور على ناس proactive solution oriented، ناس عايزه تحل من الاخر يعني. انتوا عايزين ناس تفهم اصلا entrepreneurial مبدئيا entrepreneurial يعني قبل ما يبقى اصلا قبل ما يبقى يعني شخص بيقدر يبدا الحاجات لوحده، مش محتاج ان انا اقول له يا حبيبي اعمل 1 2 3، هو لوحده ايا كان في انهي ليفل في الاورجنايزيشن. على فكره ممكن يبقى شخص لسه فريش جراد اول سنه بعد الجامعه، بس عنده الفكر بتاع انا شايف المشكله انا هخش احل، مش محتاج لازم يتقال لي اعمل ايه. الناس اللي هي دايما عندها الطاقه والقدره انها تشوف المشكله فين وتخش تحلها، دي الناس اللي احنا بندور عليه. نفضل حد يبقى عنده اكسبيرينس طبعا، افضل حد يكون اشتغل في ستارت ابس قبل كده طبعا، بس ده مش الشرط. الشرط ان انت تكون بتتعلم بسرعه وبتحل. لازم اكون متخرج من الجامعه معايا شهاده جامعه؟ ده سؤال غلس قوي. سؤال عايز تسالني انا؟ هو بيرمي على حاجات تانية. الولد ده خلبوس على فكره، مدخلك معاه في حاجات لو عايز تسالني انا كهدير لا امثل انت اخويا. انا عرفت ايه اللي جوه دماغك، انا عارف. متخرج ولا ايه؟ لا متخرج طبعا. عندك حد عايز تشغله؟ لا احب اعرف يعني. انا زي ما بقول لك مش عايزه امثل طلبات في الحته دي، ممكن اتكلم على نفسي يعني. انا مش من الناس اللي مقتنعين ان لازم شهاده معينه او لازم 20 years of experience ومتخرج من الجامعه الفلانيه. انا مش مقتنعه بده. انا شايفه ان الواحد ممكن البراكتيكال اكسبيرينس اللي خدها في حياته لو كويسه وهو بني ادم بيقرا ويذاكر ويجيب منتور وبتاع you can do the job، ممكن تقدر تعمل الشغلانه عادي. ايه اكتر بقى صعوبات انتوا بتشوفوها علشان تخلوا الاكسبيرينس او التجربه كلها بتاعت العميل دايما تبقى ماشيه صح؟ دي حياتنا بقى، ده اصعب حاجه في العالم. ممكن اعمل بودكاست تاني. ممكن اعمل لك بودكاست تاني على بنعمل ايه. هقول لك ليه الشغلانه دي صعبه قوي قوي قوي. رقم واحد، احنا وكل التك كومبانيز على فكره، يعني كل شركات التكنولوجيا بتقابل دي ان انت بتبقى غالبا اول شركه في المجال بتاعك وصلت للسكيل ده بالتكنولوجيا. فانا مش مثلا بفتح بيزنس معين موجود بقاله عشرات السنين، فممكن اكلم واحد صاحبي عمل نفس البيزنس فاقول له النبي علمني اعمل ايه. فيش الكلام ده. فيش حد فتح فود ديليفري في مصر من 10 سنين ممكن اكلمه واقول له عملت ايه لما وصلت لعدد الاوردرات دي. واجل ده كل شركات التكنولوجيا عندها نفس المشكله دي. فدايما المشكله كل يوم بتبقى مشكله جديده. حتى لو اعرف اتعلم مثلا من طلبات في الامارات، ممكن هو مثلا هناك يبقوا اكبر مننا شويه، بس طبيعه الامارات مختلف غير طبيعه مصر تماما. فانت كل يوم عندك مشكله جديده لوحدك بتحاول تحلها. اوكي. فممكن اديك مثال مثلا من ناحيه الكاستمر اكسبيرينس. احنا الحمد لله نسبه الساتسفاكشن او رضا العملاء عن الاكسبيرينس عندنا هي 98%. طيب تيجي تقول لي طب بس انا بشوف ناس بتشتكي. 98% مبسوطين من السيرفيس اللي هم بتجيبوا. ال 2% غالبا انا اللي اشتكيتهم لوحدي. صح. حلو قوي بقى، حلو قوي الكومنت ده. وهتقولي طب ده انا بشوف ناس بتشتكي، طب ليه بسمع كتير اسم طلبات؟ هقول لك ما انت ما ينفعش تقارن. مثلا هدي ارقام مش ارقام حقيقيه طبعا، بس خلينا نقول ان مثلا لو انا بعمل 100,000 اوردر في اليوم والكومبيتيشن بتاعي بيعمل 10,000 اوردر في اليوم، لو انا عندي مشكله في 1% من الاوردر والكومبيتيشن عنده مشكله في 2-3% من الاوردر، 1% اكتر عندك. 1% عندي اكتر بكتير قوي. فانا دايما عندي مشكله مش مشكله يعني، مش هسميها مشكله، بس دايما عندي السؤال بتاع ازاي احسن البرسبشن بتاع العميل عن طلبات. لو هو العميل عمره ما هيعرف انا بعمل كام اوردر وكومبيتيشن ما هو ما يعرفش الكلام ده. هو بيشوف الناس بتتكلم بيقول لك اوكي في مشكله. فعمره ما فدي دايما تشالنج عندنا، ازاي اشتغل على بيرسبشن العميل انه مهما يكون بيشوف مثلا ان انت تحصل لك مشكله فعلا امبارح، ولكن من 100 اوردر عملتهم السنه اللي فاتت مثلا، نسبه وتناسب بالظبط. ممكن حد تاني تكون عملت منه 5 اوردرات حصل فيهم مشكله.
فدي حاجه من الحاجات اللي احنا بنشتغل عليها. عايزه اقول لك ان احنا كنا نومينيتد ل2 كاستمر اكسبيرينس اووردز جلوبال على فكره اووردز، والحمد لله كسبنا. الاسبوع ده لسه عارفين ان احنا كسبنا الاوورد. عشان قالوا عليه عشان عملتوا لنا سبونسرز. هم قالوا لنا ان ده السبب. خلي بالك اكيد الناس اللي بتتفرج علينا هم اللي قعدوا يزقوا. في نسبه اظن لينا ولا يعني ده حق ربنا. لا ده حق ربنا بس ايه صح. بس انا هسيبها لذوقهم. نتكلم في الموضوع ده يا جماعه في هذه الحلقه. ويا جماعه هتعرفوا اذا هو عليت ولا لا عشان هتعرفوا من اشكالنا. ده الموضوع للدرجه دي. حاجات ممكن انجد اصلا الكراسي دي، خلي بالك اعملها الوان تانية تروبيكال. والله نسيت ولا الغنى. يا فندم اكسبوا انتوا جوائز بس واحنا معاكم وندعي لكم. فبس دي الحاجات اللي احنا فخورين بيها جدا الحمد لله، ان احنا نشوف ان يعني انتيتي عالميه شافت الشغل اللي احنا عملناه، شافت التغيير اللي حصل على مدار الكام سنه اللي فاتوا وعلى السكيل اللي احنا شغالين عليه. فدي حاجه احنا فخورين بيها جدا يعني الحمد لله. انتوا طبعا بعد ما دخلتوا معانا في البرنامج الجوائز نازله عماله بترف، اكيد في حاجه حصلت. يعني مش عايز ازعلك يا كريم بس احنا بنكسب بصراحه من قبل ما نقعد معاك. بس يعني ممكن تقطع دي لو عايز، مفيش مشكله. لا هقطع دي. لا غالبا عشان النية كانت موجوده ان انت تشتغلوا. كسبتوا اخر جايزه امتى معلش؟ والله بص دي وانا باي فيفورت بصراحه. الجايزه دي الافيز، ما اعرفش لو مش كل ان الماركتيرز كلهم عارفين الافيز طبعا. اللي مش ماركتيرز ممكن نشرح لهم. الافيز دي الاوسكارز بتاعت الاعلانات. يعني اكتر جايزه برستيجيوس عالميا. كل سنه بتدي جوائز لاحسن اعلانات حصلت السنه اللي فاتت. فشفتوا الاعلان بتاعنا بتاع خبي؟ كان حلو ده. بس ده خبي هو السبب ان الجايزه يعني احب اقول ان التيم بتاعي هو السبب عشان هم اللي عملوا الاعلان. هتعمل اعلانات؟ لا ازاي؟ لا انتوا ديليفري ماشي، ما لازم نعلن لنفسنا. فالتيم والايجنسي كله مع بعض. هو وخبي مش ده صح كده كان امتى بس معلش عشان انا حاسس ان احنا كنا معاكم. ايه ده على فكره احنا كنا معاكم. كنتوا معانا فين لما كسبنا؟ كان في الصيف بتاعي لما كسبنا. قبل الصيف؟ لا كان في شهر ايه؟ شهر 5. كان في شهر 5. احنا ابتدينا في شهر 1. شهر 5 من سنه. لا حركتني وخليتني عشان كده ما خدناش الاعلان ده. خليتني اخش جامد عشان كده ما خدناهوش. انا كنت حاسس ان انا الحركه دي كنت ممكن اعملها عادي يعني. بس ماشي. بس انا عجباني الافيس دي. افيس دي للاعلانات بتاعه الشركات. صايع. بس طبعا بما ان انت دخلتنا في الشكرانيات وكده فلازم نشكر كل التيم اللي اشتغل عليه. الطلبات بقى، الايجنسي، المخرج، كل الناس. عشان ايه بالظبط. لا ده كان تيم ورك عظيم يعني من اول الفكره بتاعت خابي لحد الاكسكيوشن. فكسبنا جايزتين اكشلي في الافيس دي. كانت حاجه اول مره تحصل لنا في حياتنا. فكنا مبسوطين قوي الصراحه. واحده فيهم في الاي كوميرس وواحده فيهم في اليوسج اوف ان انفلونسر. فاكشلي اليوسج بتاع خابي ان هو كان بيقول اهو الموضوع سيمبل اهو، ده هو شخص بيمثل السيمبلسيتي. وده اللي احنا كنا نحاول نقوله يا جماعه. طلبات السو سيمبل اهو، بتتكلم في التليفون ليه؟ اطلب من الابلكيشن. حط الكريدت كارد. حط الكريدت كارد، ما تخافش يا ولد. طيب نروح بقى لمن هو الشخص وتاريخه اللي قاعد على مقعد الرئيس التنفيذي. والله كبرت الموضوع لطلبات. لا عادي، اصل انتي صغيره، شكلك صغيره، ده غير ان انتي سيده طبعا. حلو سيده زي القمر وكل حاجه، بس قصدي سنك صغير على البوزيشن اللي انتي فيه. ازاي وصلتي للحته دي؟ يعني توفيق ربنا اول حاجه. انا بحس ان الواحد ممكن دايما يحط كل الافرت اللي نفسه فيه في الحياه، بس لو ربنا ما وفقوش عمره ما هيوصل لاي حاجه. وساعات بيبقى فيه جزء حظ برضه في الموضوع. يعني انا بدات الكارير بتاعي الاول كنت في اورجانيزيشن اسمها ايسك، ما اعرفش الناس عارفاها ولا لا. عارفاها. هي اورجانيزيشن بتساعد انها تطلع ليدرز في المجتمع اللي احنا فيه. اشتغلت فيها شويه بعد ما اتخرجت وعرفت ان انا اسافر معاها. اشتغلت شويه في لبنان واشتغلت شويه في هولندا. فدي المؤسسه اللي علمتني قوي حته الليدرشيب، وازاي في سن صغير قوي يبقى عندك مسؤوليات كبيره قوي. فانا مثلا كان عندي متخرجه من الجامعه ساعتها كان 21 سنه، بس ممكن اعمل بارتنرشيب مع ناس في الصين وابعت ناس الهند واجيب ناس من ايطاليا وتعيش بره وتاخد قرارات وتدفع مرتبات ففي مسؤوليات كده عاده الواحد في الكارير الطبيعي بياخدها مثلا على الميد 30s if not اكبر.
انت بتاخدها وانت عندك 20 سنه، فبتتعودي عليها. فبتبدا تغلط كل الغلطات بقى. انت بتغلط كل الغلطات وانت لسه صغير، فلما تيجي تسيب ايسك وتبدا بقى الكارير بتاعك، انت اوريدي عملت غلطات ممكن الناس ما تبقاش عندها الفرصه اصلا تعمل الغلطه دي لحد نص الكارير بتاعها. فده كان اول جزء. بعدين بقى ربنا وفاني جدا ان انا قررت افتح حاجه اسمها تاكسي الساحل. تاكسي الساحل ده كان اول رايد هيلينج بلاتفورم في مصر. فعلا تاكسي الساحل. تاكسي الساحل. تاكسي الساحل ايه ده؟ ما ما اعرفوش. سمعتوش عليه؟ ده سنة كام؟ انتوا اكيد مش ناس ساحل. يعني انا مش ساحليين. لو كنت ساحل كنت انا عرفت. مش ساحل. خلينا نتكلم في الموضوع ده بعدين، لان الساحل جميل عامه. محتاج تروح. ده امتى؟ ده كان امتى؟ ده كان في 2014. شفتي اه كنتش موجود. كنتش انت موجود. ايه كنت لسه بتولدتش يعني؟ لا ما كنتش موجود. كان عايش سافر. اوكي انا اسف نسيت ان انت امريكان. فما كنتش ساعتها، ما كانش لسه ساعتها الترانسبورتيشن ده حاجه اكسايتنج. يعني دلوقتي النهارده انت كل الناس عارفه الرايد هيلينج او شركات توصيل التوصيل، النقل الذكي. كل الناس عارفه ده النهارده، وفي شركات عالميه كبرت واتشهرت. ساعتها ما كانش فيه الكلام ده. كنت عاملاها اونلاين برضه عليها كلها على الانترنت؟ لا كنت عاملاها بلدي اكتر شويه من كده، وانا بشجع البلدي على فكره. ايه ده صح لازم من حاجه تبتدي بلدي عشان تتاكدي ان في سوق. انا بقول لك ايه، لو كنت قعدت سنه مثلا قبل ابلكيشن، ما انا كنت هبقى متاخره قوي وناس تانيين هيخشوا بره. ايه هو البلدي يعني في كول سنتر نمبر بتكلمه. كان عندي بيسك تكنولوجي في الباك اند طبعا، حاجات بسيطه اعرف اتراك مثلا الكابتنز بتوعي فين، الناس فين كده، بس حاجات بسيطه جدا. انت متخرجه من ايه؟ درس ايه؟ ماركتنج وماينر اركيتكتشر، ملوش اي علاقه حاجه باللي انت بتقوليها اصلا خالص. اوكي حلو. بس لو جيت اشتري بيت ببقى عارفه يعني اعمل. فعملتي تاكسي الساحل. فناس السهرة. بس ده جه ناس كتير بيسفوا السفه دي. والله كانت في دماغي ومسكت نفسي. ايه ده؟ انا مسكت نفسي 4 مرات بس 5 ما قدرتش يعني. فاللي انا بحاول اقول لك انه ساعات الواحد ما بيبقاش عارف. يعني مش ان انا دخلت عملت تاكسي الساحل متخيله انه العالم كله بيتكلم في الموضوع ده اما تيجي نخش. لا، هي جت من احتياج حقيقي عند العميل. انه وانا صغيره كنت عايزه اروح من قريه لقريه في الساحل، مش حد يوصلني، فتذلل بقى لاصحابي، اتحايل على مامتي. جيت الساحل بقى. لا بس احنا حللنا لك المشكله دي، خلي بالك. لا وله اسباب كتير تانية طبعا هنتكلم في الموضوع. فده اكتر حاجه نجحت الموضوع، ان كان فيه اللي احنا بنسميه برودكت ماركت فيت، في احتياج حقيقي عند العميل محتاج له حل. فعشان كده لما بتقول لي ازاي وصلت لده في سن صغير، وصلت له عشان ربنا وفق ان انا جبت الفكره الصح في الوقت الصح قبل ما حد كان يعملها في مصر. ومن هنا بدات بقى الرحله من المشروع بتاع تاكسي الساحل. الحمد لله it did very well. وعارف لما عندك فكره حلوه فما تحتاجش تصرف كتير على الماركتنج. السؤال بتاع التسويق والقصه ما احتاجتش ان انا يعني افاجئك ان انا صرفت مثلا 8000 جنيه ماركتنج، معظمهم فلايرز، حتى ما اضطريتش اوزعها كلها. مجرد ما الناس عرفوا قالوا لاصحابهم، قالوا لبعض، خلاص يا باشا بدل ما اوصلك ما تيجي بقى بتاكسي الساحل. وحلاوه البروجكت ان ما كانش لسه فيه كومبيتيشن، فانت قادر تغلط، عكس لما تخش في حته اوريدي فيها 4-5 بيلعبوا في نفس المجال. والحمد لله ساعتها كريم شافوا الفكره دي فاشتروا الشركه. يا سلام، ايه ده القصه دي؟ انا والله ايه ده كريم النقل الذكي. كريم هو دلوقتي اوبر كمان اشتروا كريم، صح؟ فممكن لو عايز تقول اوبر اشترونا، لو عايز تعمل العلاقه دي عادي مش هزعل خالص. فده كان برضو انا كنت صغيره جدا. كام؟ ايه كلام بقى العب ليه. باي ذا واي ساعتها هم ما اشتروهاش بفلوس كاش على فكره، اشتروها ان انا خدت ستوكس في كريم، فانا كنت لازم ابقى شايفه ان في بوتنشال. فانت خدتي اسهم جوه كريم. انا ما كنتش اعرف ساعتها ده ورث فلوس كتيره ولا لا بصراحه، ما تعرفش. ازاي عرفوا يبيعوها لك كده؟ هقول لك اتبعت لي ازاي. انا في الاول رفضت. قلت لا، الساحل ده بتاعي وبتاع وسيبوهولي وكده، انا عايز اعمل منه انا فلوس بقى كل صيف وبتاع. ده انا ملكه الساحل. بالظبط كده. ده واحده صغيره فكنت حاسه ان انا جامده وكده. بعدين لما دخلت كريم واشتغلت في كريم حسيت لا، هو اكشلي انا ابقى عبيطه لو عملت كده. لان ايه ده سوي ايه ده مش بعتي الشركه من قصه لقصه. انا ما بعتهاش بطريقه عشوائيه جدا لو سمحت. احنا كنا بنبيع لكريم واقنعوكي ان تاخدي اكويتي، تاخدي نسبه. اسمها ايه؟ لا هي القصه لو عايز تخش في تفاصيلها يعني بالظبط. انا الاول هم عرضوا عليا يشتروا الشركه، انا قلت لا. حلو. فقالوا لي خلاص تعالي اشتغلي معانا، فبدات كريم في مصر. ايه ده؟
والله انت عماله بترمي الحاجات دي على فكره كانها عادي، انك بدات كريم في مصر ده قصه. ربنا يخليك والله. اصلك نطيتيها اصلا، مش لما اشتغلت في كريم حسيتيني هو يا ابني كريم كان اسمه هدير زي ما طلبات كان اسمه اطلب. هدير الساحل. تعرف انا في الاول قلت له هدير الليل، عارف بتوع فيسبوك دول بيبقوا حاطين فراشات وبتاع. معلش. تعرف انا في الاول قلت له مش هينفع نسمي الشركه دي كريم في مصر، قلت له يا جماعه هيتسف علينا بس. هي بصراحه اسم غريب جدا. قالوا لي ما فيش اوبشن، هو ده الاسم، فوي ونت وذ ات يعني الحمد لله، والحمد لله ات واز سكسس. فانت بدل ما اشتروكي بانهم اشتروكي انت كمان الشركه بيكي. لا ما انا لو بحكي لك بقى القصه بالظبط، لا انا قلت لا في الاول. حلو. قالوا لي طب تعالي اشتغلي معانا تبقى انت الجنرال مانجر بتاعت كريم في مصر، تمام. قلت ويفضل أوكي. تاكسي الساحل شغال. وانا قلت لهم كده بس سيبوا يا الساحل دي حتتي ايه، سيبوها لي، ماشي احنا نفتح الشركه دي في القاهره اسكندريه المنصوره بتاع، سيبوا لي الساحل ده بتاعي. تمام. بعد 6 شهور بدات اشوف الشركه والنجاح والتكنولوجيا، ما كنتش برضو اكسبوزد قوي تو ذا تك وورلد ساعتها، فلقيت ان لا في امكانيات انا مش عندي اصلا خالص كتاكسي الساحل، ومش هتبقى عندي لان الناس دي اكسبرتس في الكلام اللي هيعملوه. انا اكسبرت في مصر، فاهمه مصر بتشتغل ازاي، الكاستمر المصري بيفكر ازاي، قصدي كلها، بس انا مش شخصيه تك، والبيزنس ده مش هيسكيل، مش هيكبر غير بتكنولوجي. طب وتكنولوجي فيري كومبليكيتد، يعني انت بتتكلم في هدسباتش العربيه دي لانهي عميل ده حوار. فبدات احس قراري ده كان مش اذكى حاجه، لان انا eventually هنتهي لان انا ما عنديش نفس الامكانيات. تمام. وفي نفس الوقت مش صح ان انا اقول لكريم ما تخش الساحل وانا بشتغل اصلا في الشركه، فاهم؟ فلان تعمل دمار ده وحش قوي. اصل الكومبيتيشن هيخشوا كده. هم اصلا ازاي عملوا كده؟ مش ده كونفليكت اوف انترست؟ بمعنى ايه؟ ان انت تاكسي الساحل شغال وهم عندهم كريم وانت روحتي. خلي بالك انا دخلت كريم كانت كريم صغيره قوي، فما كانش فيه الكلام ده. بس قصدي هو اللي انا بتهيألي اللي هو قصده عليه ان هم دلوقتي بيوروكي مثلا التكنولوجيا شغاله ازاي. ما انا ممكن اخدها واروح استعملها انا عندي. الموضوع مش سهل قوي كده يعني، لو كان سهل ما انا كنت عملت كده. لا يعني فكر مش قصدي، بس قصدي because انا لقيت الموضوع معقد قوي، ففهمت ان هو انا محتاجاهم وهم محتاجيني عشان نكمل بعض. مش هعرف اعمل ده لوحدي، او هعمله في 2 3 4. هم اوريدي قطعوا شوط في القصه دي. فبدات احس لا احنا صح ان احنا نبقى حاجه واحده. فاتكلمنا تاني بعد 6 شهور. على فكره اول مره احكي القصه دي بتفاصيلها، انا عاده بقول بعت خلاص وانا شغاله معاهم. بعت لهم الشركه ان انا اقتنعت بالبوتنشال بتاع كريم، واقتنعت ان الشركه دي تروح في حته تانية خالص، فما ينفعش افكر بطريقه فيري شورت سايت تحت رجليا. انا عايزه الصيف الجاي اعمل فلوس فاهم كاش. فخدت ريسك بصراحه ان انا اخد ستوكس وربنا يكرم بقى. اي بليف ما حطوش اي حاجه كده لا والله ولا اي حاجه والله العظيم فيش خالص. بس على فكره ده قلب جامد. خدت ستوكس، فانا كنت لازم امن. طب ولما اوبر اشتروا كريم بقى مدينك ولا برضه روحتي بقى مع اوبر برضه يلا بينا؟ ما انت الاسهم بقى جوه يا باشا في التروح بقى. ما انا بسال بقى بقت بابليك كومباني، فانت ممكن تبيع الستوكس بتاعتك في اي وقت. بس انت بعتياش دي بقت بقى حاجات ما بعتش بقى، دي شركه قصه ثانيه. لا عايز اعرف نبقى اصحاب ولا لا يا جماعه. نطلع معاك الساحل يعني ولا لا؟ من الاخر مش فاهم لو كده يعني مش لازم سبونسر طلبات، ممكن سبونسر طلبات وسبونسر وهدير اصلا. مش للدرجه دي يعني. كل 2 3 نطلعها في حلقه نقعد نظبط مش للدرجه دي ما تقلقش. على حسب كام سهم انا بحسبها الوعد انا وبعدين بحب اتدخل في ماليات الناس. اتفضل. ماشي. وبعدين سكت كريم بقى خلاص وبعت لهم تاكسي الساحل وركزت تماما في كريم. طبعا كانت اكسبيرينس خطيره. لان خلي بالك الستارت اب ايكو سيستم ساعتها الكلام ده في 2014 ما كانش تقريبا موجود، يعني كان فيري فيري بيسك. فزي ما بقول اول حاجه اللي انا بعمله اول مره اعمله، واول مره ناس كتير حواليا تعمله، ومفيش اوبشن ان انا اجيب ناس اكسبيرينس من ستارت اب. مفيش الاوبشن ده. هجيب مين يعني؟ مين اشتغل في ستارت اب كبرت في 2014 يعني؟ مش هقول لك حتى ناس تعدى على ايد او اتنين، تقريبا مفيش حد في الماركت. فكنا لازم احنا نتعلم كل حاجه مع نفسنا. فانا بدات من الصفر، من ان انا بدفع للكابتنز فلوسهم كاش، يعني اروح كده اخد الفلوس من البنك كاش احطها في اظرف ويجوا الكابتنز اتحاسبهم واحد واحد. شفت الفيلم ده اوبر؟ بالظبط نفس القصه. باركينج وظروف ان انا اصحى 6 الصبح اشوف مين الناس اللي حاجزه اوردرز او تريبس الساعه 6 الصبح، اشوف معظمهم بقى كونسلتنتس وناس مهمه، فما ينفعش نتاخر عليهم، واشوف بقى طب الكابتن فين، طب راح على الاوردر ولا ما راح. بدانا من هذه المرحله.
لان احنا خدناها الشركه بتعمل فاهم مئات الالاف من الاوردرز في اليوم. فانت متخيل الرحله دي مدرسه. عشان كده بتقول لي محتاج يبقى معاكي شهاده جامعيه ولا لا؟ انا بالنسبه لي دي الشهاده الجامعيه بتاعتي، دي اللي اتعلمت فيها يعني ايه ابدا حاجه من الصفر ل 8 9. انا مدرسة الشارع. عملت كل الغلطات بقى اللي ممكن تتخيلها في حاسك حياتي. عايز حسيت ما انا حسيت اصل كمان بتكلم على طب انا عايز اعرف انت اهلك لما انت قررتي ان انت قلت لهم انا رايح افتح تاكسي الساحل، يا نهار ابيض، ده اكيد كان يعني موضوع غريب، يعني غريب جدا. مامتي لوحدك؟ كان معايا بارتنر في الاول، بعد كده كنت لوحدي. مامتي كانت شايفه ان دي يعني فضيحه، يعني اللي هو انا بنتي علمتها في الجامعه الامريكيه وكده وصرفنا عليها وسافرت بره بقى وبتاع وراجعه مصر. عايزاك يا بنتي تشتغلي في شركه مالتي ناشونال، تاخدي مرتب، تحطي مقدم في عربيه، عارف حلم يعني اي ام. فانتي بقى فطحانه ورايحه تعملي تاكسيات يعني. لا وده اكيد خايفه عليكي كمان قوي، اصل يعني لا يعني هي حاسه ان انا اكيد باخد قرارات غلط في حياتي. اصحابي كلهم بداوا خلاص شغل وبياخدوا مرتبات كويسه وبتاع، وانتي قاعده في البيت ما بتعمليش فلوس وبتاع الجنان اللي انتي فيه ده. بابايا بقى on the other hand كان شايف ايه ده، انتي اول حد في العيله يعمل كده، يلا بينا نشوف انتي هتعملي ايه انا معاكي. بس كان في ديدلاين يعني، خلي بالك انا في اللحظه دي متخرجه بقالي 2 سنين، كنت سبت ايسك، فانا ما بعملش مرتب، فانا كنت ليترلي باخد مصروف من بابايا وانا متخرجه بقالي 2 سنين. فكان في ديدلاين لاخر الصيف اللي هو احنا هنساعدك دي اللي هو بيدوني فاهم مصروف ليترلي، ولو ما اثبتيش نفسك لحد اخر الصيف اللي هو بنتكلم في حوالي مثلا سنه محتاجه تشوف شغل. بس برافو والله، عجبني التفكير جدا. كان حياه وموت. انا ما كنتش عايز اشتغل عند حد، وما زلت على فكره. أنا اللي خلاني اشتغل في كريم او في طلبات ان الشركات دي ما فيها اونرشيب فظيع، فيها امباورمنت فظيع، تحس الشركه دي شركتك فعلا، مش ان انت جزء من عجله كبيره او مكنه كبيره شغاله مالكش اهميه. لا، بتحس ان انت قادر تعمل قرارات، قادر تامباكت البيزنس بنفسك. فانا بحس ان انا عمري ما اشتغلت عند حد، ده الاحساس يعني اللي وصل لي. فساعتها كانت حياه او موت، لا انا عايزه اعمل حاجه مختلفه. فحصل بقى قصص لطيفه جدا بقى، ان احنا رحنا بدانا لقينا ما فيش سواقين اصلا مؤمنين بالفكره، جم اشتغلوا معانا اول اسبوع. طبعا ما كانش فيه اوردرز كتير اول اسبوع، فالناس بداوا يمشوا ويسيبونا، وحركات بقى اللي هو ياخدوا الموبايلات، طب احنا مش هنشتغل غير لو دفعت لنا ان ادفانس، طب لا مش هدفع لكم ان ادفانس، فيمشوا ويسيبوني. فكانوا عايزين ياخدوا المرتبات قبل موبايلات. لا ده الدفع كان بتقول كان يعني تساعدنا من قبل ما الاسبوع تدفع المرتب. فماشوا كلهم اصلا وسابوني. وبعدين فجاه بقى سبحان الله، انت عارف الساحل بيبدا فجاه كده. يعني فجاه تلاقي ويك اند مثلا في حفله مصر كلها، فجاه بوم كده تلاقي مصر كلها في الساحل. حصل بقى كده يوم ما سابوني، ده كان البوم بتاع الساحل. فالكاستمرز بقى يكلموني عايزين عربيه، والله يا جماعه فولي بوكد لحد بعد بكره. لو كنت كلمتني من نص ساعه بس نص ده. فكلمت بابايا بقى المهندس المحترم، انا ما كانش عندي عربيه اصلا at this point، انا لسه متخرجه زي ما بقول لك كده، ما حلتيش حاجه. هو كان معايا 10,000 جنيه فاهم، جدي كان حطهم لي في شهاده مثلا زمان، هم دول صرفت منهم 8 ماركتنج و2000 جنيه عشان اسجل الشركه بس يعني. فكلمت بابايا قلت له ابوس ايديك هات العربيه وتعالى، وشريكي ساعتها انت كمان ايه بعربيتك، ومعانا عربيتين. كاستمرز يكلمونا. مين اللي ساق عربيه باباكي؟ انا وابويا. سوقتي باباكي؟ يا باشا خليتي باباكي تاكسي؟ بابايا ايه ده، انا سوقت الناس كلها. انا مثلا مامة صاحبتي قاعده في الساحل مدرسه، فما بتشتغلش في الصيف، تعالي يا طنط اشتغلي معانا كده. لا على فكره برافو، طب والله برافو بجد. يعني فروم سكراتش هاسلنج بقى، يعني ليفل الوحش. حتى مين يوزع الفلايرز؟ هو انا معايا فلوس ادفع لاشرز مثلا؟ عيال العيله بقى تعالوا يا حبايبي كده، كل واحد ياخد 100 فلاير يروح يوزعها طبعا نواصي وبتاع، والله العظيم يروح يوزعها في القريه. خالتي وبنت خالتي يروحوا يمسكوا مثلا عند السوبر ماركت، عند السوبر جيت يوزعوا، والعيله كلها بالنسبه لخالتها وبنت خالتها، بالنسبه اسهم عمو وطنط، انتوا ليكوا على فكره احقيه في جزء من الاسهم، لان من غيركم المشروع ده ما كانش ناجح. انا بقول لكم حقكم محفوظ ومتسجل اهو فيديو. احب اقول لك ان هم بيذلوني لحد النهارده حقهم، لان انا بنت خالتي دي، خليني اقولها بقى عشان برضو ايه نشكرها يعني. انا دفعت 500 جنيه عشان تعمل لي براندنج الشركه كلها.
بتذلني لحد النهارده. لدرجه بقى راحت بعدها تعمل بروجكت تقول لهم انا عملت براندنج تاكسي الساحل، فقالوا لها خدتي فيه كام؟ هي اتكسفت تقول قالت لهم 5. 5000 بقى 50,000 5 مليون اللي انت تفهمه. فلا I'm very grateful الصراحه لاهلي واصحابي اللي شجعوني في الفرصه في الوقت ده. ودي حاجه لازم، يعني لو لقيت حد في اهلك بيعمل فكره كده او في اصحابك لازم، لان الفكره الجديده مش هتنجح غير بالسبورت ده. فانا بهدلتهم معاك كلهم بلا استثناء. اختي كانت الكول سنتر مثلا، وانا وبابايا كنا نبدل بقى، يعني 12 ساعه بسوق وهو ماسك 12 ساعه كول سنتر بقى نقلب. فانت ممكن تبقى نايم وماسك الكول سنتر، انت فاهم؟ سخرت المكان، سخرت العيله كلها وفي الاخر طالعين من المولد بلا حمص لو تاخد بالك. هو ده انا على فكره ولا مره ذكرت اي حاجه غير ال 500 جنيه. انت عارف طبعا ايه اللي مخوفني؟ انا حاسس ان هيتعمل معانا حركه الجلاشه. لا معاك خلاص بقى الدنيا اتغيرت، انا كبرت بقى عيب. عينيكي بتقول حاجه تانية. بس في الفيس دي this is the hustle. مش الصح ان انا اروح اريز فاهم $1,000,000 واصرف واعمل تك وانا لسه اصلا ما جربتش الفكره. فكان لازم نجرب الفكره نتاكد ان في proof of concept، وده اللي حصل. الناس حبوا الفكره، فساعتها بقى اوكي نفكر بقى طب نبني بقى التك ولا نبيع ولا نكسباند. انما ابدا في ناس بتغلط للاسف الغلطه دي، تقعد سنه او سنتين، والله العظيم ناس شفتهم سنتين بيبنوا بس احلى ابلكيشن في العالم وبيلموا فلوس تطلع الفكره فاشله اصلا. واحد دخل، احنا بنسميها MVP. واحد دخل بمينيمال فايبل برودكت، عمل حاجه سوبر بيسك، الناس حبوه وعرفوه كبر، وانت لسه قاعد في الاوضه بتبني الابلكيشن. فانا بحكي القصه دي هي قصه تضحك ولذيذه وبتاع، بس انا بحكيها عشان اي حد عايز يفتح ستارت اب، انا من مشجعين تبدا بحاجه بيسك، اثبت ان الكاستمر عايز ده. انت ممكن تتخيل ان هو عايز حاجه معينه وهو مش عايز كده، صح؟ ميرسي يا أدير، لان ده معناه ان انت بتقولي عشان بدانا من البيت عندي هنا في اوضه وجربنا ونجح. ميرسي انك مش صح. بس تخيل بالظبط، تخيل بقى انت تروح تقول لا انا هجيب استوديو واصرف عليه 5 مليون جنيه. كل القصه دي عشان تقول ان احنا صح. ده بالظبط كان الانتنشن بتاعي. ميرسي على الاندايركت مسج اللي وصلت شفت بقصه نجاح فلوس. خلي بالك هدير، انت بتستثمري في شركات صغيره على خفيف، بس حاسك دي دماغك، حاسك هتبقى رايحه قوي في الحته. انا حاسس السؤال الجاي بقى هدير مرتبك كام لما نحطهم على الاسم، واللي بعده هيبقى بونس الاخر السنه كام؟ والله العظيم حاسس ان احنا انا حاسس ان انا حاسس مش هنعمل حاجه. طب مش احنا حاسس الحلقه طولت فبقينا اصحاب. عارف الاحساس ده اللي هو ايه؟ طب احكي لي بقى. مش عايزه تطلعي تبقي جادج مثلا على شارك تانك؟ يعني كان نفسي يبقى معايا كفايه ان انا اعرف اعمل الانفستمنت ده. امال ايه؟ ركزي في الاجابه وفكري كويس. امال ايه؟ انا كنت بسرسمك على ايه؟ شارك تانك والله حاجه. يعني كده انت عرفت ان انا I'm not worth that much ان انا اطلع انفستر على شارك تانك. امال ايه؟ لا قصتك لذيذه هدي. لا ايه ده؟ لا برافو بجد، فاجئتينا فعلا والله برافو. حلوه المفاجآت برضه زي ما انت فاجئتني باسئله كده. لا فاجئتينا بجد، برافو. وبعد كده من كريم لطلبات. من كريم خدت بريك الاول، اتجوزتي بقى وبتاع. شويه معرفش ليه حسيت. انا ما خدتش بريك عشان اتجوز، بس بالصدفه يعني حسيت لا خدت بريك اكشلي عشان كنت عايزه افتح الستارت اب بتاعتي، وكنت حاسه خلاص اتعلمت الحمد لله كتير قوي من كريم، واديت بقى كل اللي عندي، وكنت عايزه حاجه مختلفه وجديده. طبعا حظي الجميل يعني بعد من كريم بشهر او بشهرين الكوفيد حصل، كورونا بقى. فاتميدت سنه لذيذه جدا بجد، لذيذه باي ذا واي. الواحد برضو كان عنده وقت يقعد مع اهله واصحابه، وكان عندي بقى وقت ان انا افكر، لان خلاص كل يوم قاعد في البيت فافكر في كل الحاجات. بس انا مش بحب اشتغل حاجه مش باشنت عليها، فكل ما يجي لي فكره ستارت اب احس مش ده اللي انا متحمسه عليه. ولما جات لي طلبات على فكره ما كنتش عايزه اصلا اقابلهم، يعني انت متخيل؟ كنت حاسه لا انا مش عايزه، كنتش اعرف حاجه اصلا عن الشركه، بس انا دايما بروح اتقابل كده واعرف واسمع. واول كونفرسيشن عملتها معاهم حبيت الشركه، لان لقيت تشالنج مختلفه تماما عن اي حاجه. انا دايما كنت الشخصيه اللي بتبدا الحاجه فروم سكراتش. في تاكسي ساحل وكريم انا ببدا الحاجه من الصفر واكبرها. طلبات كانت اكسبيرينس مختلفه تماما، الشركه بقى لها 20 سنه بس اتس نوت ميتنج البوتنشال بتاعها، فانت داخل تعمل ترانسفورميشن في الشركه. فبالنسبه لي دي كانت ايه ده، لا انا عايزه الاكسبيرينس تشالنج لذيذ. انا عايزه التشالنج دي، فذاتس واي رحت طلبات.
وبقالك قد ايه كده بس دلوقتي؟ اسالك عندك كام 3 سنه سنين بس ما يصحش دي انت شرط يا نور لو سمحت. لا بس ابتديت اعجب بالجورني بالطريق. انا ممكن اقول لك كان عندي كام سنه لما كنت جنرال مانجر كريم، وانا اول ما بدات كان عندي 24 سنه. فعلا أوه. 24 سنه. ده اللي هو من كام سنه؟ عادي على فكره، اللي هو من 10 سنين. ذكي. اديت لك الاجابه خلاص. شيت. مش عايز اعرف الاجابه، انا هعتبر نفسي انا هقطع الاجابه. انا هقطع الحته دي كده. انا هقطع. فعارف لما الناس بيسالوني لا بس انا حاسس انها فاشل لو سمحت. بس حسيت نفس الاحساس جدا جدا. حاسس ان احنا اتطفينا، يا ريتنا ما سالنا السؤال. ليه بس يا عم؟ انت الناس عارفين اكتر مني عامه. هنرجع تاني للصيت والغنى والحاجات دي. بالونه لما بتتنفخ عارف وجواها هوا. لا مش عايز العب اللعبه. بس انت عارف بقول لك، لا ناس كتير بتسالوني انت عمرك قابلتي مشكله ان انت ست في الرول ده؟ انا كانت مشكلتي زمان مش ان انا ست، على قد ما ان انا بيبان عليا وانا صغير. فالناس مره واحد دخلني المكتب بيقول لا انا عندي مشكله مش عارفه ايه، عايز اقابل المدير. فالولد جابه عندي فبص لي كده قال لي لو سمحتي عايز اقابل المدير. قلت له انا مدير؟ انا المدير. لا مديرك. هاتي لي بابا، ممكن تجيبي لي بابا من هو؟ هو مديري في دبي يعني، فاهم؟ فدي كانت مشكله عندي. طب كلمي لي بابا. فالحمد لله ربنا رزقني في شعريتين كده جري دلوقتي، فمسهلين الموضوع شويه يعني. لا والله برافو عليكي والله العظيم. ثانك يو بس. ريسبكت. لا وكان لك كل الاحترام فعلا قصه قلبي لذيذه يعني جدا والله. جدا، وتستاهلي اوبسلي المكان اللي انت فيه دلوقتي واكتر. برافو. انا قليل لما بقول الكلام ده. لا خدتي قرارات مين ده؟ كتير صحيحه في حياتك، منهم طبعا ان احنا بقينا ان انتوا بقيتوا معانا بارتنرز. اكيد. انا والله بجد دايما بقول ده توفيق من عند ربنا، ان هو عمل الحاجات دي في الوقت الصح، او حطني في المكان الصح في الوقت الصح يعني. ودعوات الام والاب. لا بس انت كنت بتعملي الحاجات اللي كانت مخلياكي هتبقي موجوده في المكان ده، فاهم يعني؟ انت لو انت ما كنتيش اصلا خدتي الخطوات دي من الاول ما كنتيش هتبقي موجوده في الوقت ده اصلا. طبعا، بس ان انت تخش الاندستري الصح في الوقت الصح، فاهم؟ سنه قبل ما جلوبال بلايرز يخشوا البلد ده توفيق. تمام. بس ما كنتيش خدتي اصلا المخاطره دي من الاول ما كنتيش اصلا هتبقي في الاندستري الصح، كنت هتفضلي. فلا برافو بجد. بصي بقى احنا هنمضي على التيشيرت اللذيذه دي اللي عليها البودكاسترز. طبعا نور هتخش تقول لي مش حاطط طلبات هنا ليه؟ لا دي بتاعه البودكاسترز. امضي فين؟ هتمضي عليها وفي اخر الاسبوع هننزل زي سؤال واللي هيجاوب عليه صح هنختار من اللي جاوبه صح يعني ونبعته له. فاكره انت اصلا كنا احنا طلبات هي اللي بتوصل لنا التيشيرتات دي؟ والله ممكن نوصلها دي هتبقى اكيد لازم دي، وتحط لها حاجه، تحط لهم اللي هيكسب تحط له حاجه. شوف انت نفسك بقول لك قول لا بعد الحلقه دي. بجد حلوه. عمال يقول كلام جميل بقاله دقيقتين، فانا لازم اقول اوكي. برافو حلوه قوي. بظبط الناس لا على كيفتني قوي اللي قاعد يتفرج لحد دلوقتي ده حبك جدا. تمام. راجل وبقاله احنا كام دلوقتي؟ طب بقاله تقريبا ساعتين قاعد بيسمعك تتكلمي، فاظن ان هو يستاهل منك جستشر لذيذ، ده حبيبي، هديه خفيفه صح مع التيشيرت. ماشي بس شكرا. حضرتك يلا شدي من حتتين بسبوسه بقى من كيتشينو على مش عارف هنا كده، على حبيتين ريفو من تي فارماسي كده. هدير المساء. خلاص كده ارسمي الحقيقة قلب مثلا، اعمل لك سمايلي فيس مثلا، او تي ارسمي تي. لا المفروض تبقى تاكسي الساحل. تي فور طلبات او تاكسي الساحل. لقيت دي من ضربينها على فكره. برافو. ان طلبات تي سمول انا عملت تي كابيتال. حلوه حلوه خلاص هنقعد نرسم. نورتينا وانستينا وثانك يو وان شاء الله نعمل حلقه تانية يبقى في نجاح كبير ونتكلم تاني ان شاء الله. ثانك يو يا جماعه، enjoyed a lot. غير ان انا هسيح دلوقتي. تعالوا التجيب. طب اسمع لك كيف بتعمل كاتنج. طولت فبقينا اصحاب. عارف الاحساس ده اللي هو ايه؟ طب احكي لي بقى. مش عايزه تطلعي تبقي جادج مثلا على شارك تانك؟ يعني كان نفسي يبقى معايا كفايه ان انا اعرف اعمل الانفستمنت ده.
بابا أمال إيه؟ ركزي في الاجابه وفكري كويس. امال ايه؟ ولا انا كل ده بيلبسك. بسرسبك على ايه؟ شارك تانك والله حاجه. يعني كده انت عرفت ان انا I'm not worth that much ان انا اطلع انفستر على شارك تانك. امال ايه؟ لا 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 قصتك لذيذه.